زوجتي كان بمثابة ثورة خاصة بمجتمعنا الكوباني. طبعا الآن صار شيء طبيعي، أنا عم بحكي عن وقتها سنة ال 94 تقريبا هذا الحكي، أو 93 94. سنة زمن صالكة. من تعريف بانفسهم، يقدمون لانفسهم انهم ملائكه، فاتقبلهم واتعامل معهم كملائكه، اما ان يظهر احدهم غير ذلك تلك هي مسؤوليتي. ولا تقرا جوار جيرانينا فايزا وش بدنا در ويزن سمور أحورنجي خوشم بكن هميزا. مشاهدي طيف تي في الأعزاء، باسمي واسم الاتحاد العام للكتاب والصحفيين الكرد في سوريا أرحب بكم في حلقة جديدة من برنامجكم إيقاعات داخل خارج النص، وبتمنى
تكون سهرة ممتعة للجميع. ضيفنا الليلة الفنان العزيز سرور علواني، هذا الكائن الجميل قلبا وقالبا. رح نتعرف عليه أكثر من خلال ريبورتاج أعده أحد كوادر بيف تي في الرائعين، من الأشخاص الذين يعملون خلف الستار، الأستاذ عبدال دلداري، مع شكري العميق له. تفضل. نعم، كل هذا الجمال الأخاذ من صنع ضيفنا الكريم الليلة الأستاذ سرور علواني، الحاصل على إجازة في الاتصالات البصرية بدرجة امتياز مع مرتبة الشرف من كلية الفنون الجميلة في دمشق، بالإضافة إلى دراسته للتربية وعلم النفس. الأستاذ سرور علواني رئيس مكتب الثقافة والإعلام ما بين 2010-2013. ترك بصمة واضحة على الفن التشكيلي وعلى التدريس بشكل خاص، كونه درس أكثر من اختصاص بجامعة دمشق، منها الخط العربي إلى التصميم والتشكيل، التصوير الضوئي، تقنيات الطباعة، الديكور، الإعلام، الجرافيك، الرسوم التوضيحية والقصصية والمصورة، وغيرها من الاختصاصات الأخرى. ضيفنا الليلة أستاذ زائر في العديد من الدول، منها السعودية، مصر، وآخرها ألمانيا، حيث انتقل للإقامة هناك بدعوة من جامعة ألمانية درس فيها لمدة سنة وتوقف بسبب جائحة كورونا. مع ذلك ما زال سرور علواني يقدم دروسا للفنانين الألمان عبر الشاشة، ويحاول العمل في مجال الإعلام من خلال مشاركته في معارض عديدة كخطوة للتعريف بفنه في المجتمع الأوروبي الجديد بالنسبة له. ضيفنا الكريم الليلة الأستاذ سرور علواني. أستاذ سرور، يسعد مساك. يسعد مساك أستاذ سرور، مساء الخير. مساء الخير لكم ولكل فريق العمل، وانا بيسعدني انه يكون لقاء مع اديبه وشاعره تكون هي المحاور تبع الحديث تبعي، فبيرتقي الحديث كمان الى مستوى اللي انا يعني خبير، وخاصه باديبه وشاعره. وشكرا لكل فريق العمل بالقناه. شكرا لك، شكرا لوجودك معنا. أكيد يعني مكان فخر واعتزاز منا جميعا، وبشكل خاص مني أنا. طبعا حكينا بالريبورتاج اللي أعده كك عبدال، حكينا عن يعني كيف بدأت وعن شوية من السيرة الذاتية، الأشياء اللي قمت فيها. طبعا أكيد ريبورتاج واحد ما بكفي، يعني ممكن الواحد يحكي ساعات طويلة عن الشيء اللي قدمته واللي لحد هلا عم بتقدمه. بس الفن هالوعاء الضخم للتجربة البشرية بكافة جوانبها، هذه الحلقة المتصلة من التفاعلات الإنسانية التي تعكس ثقافة المرحلة التي مرت بها الحضارات، لتكون وسيلتنا الوحيدة لمعرفة من سبقونا، للتعرف على ممارساتهم، حياتهم اليومية، طقوسهم، شعائرهم ودياناتهم. الفن أستاذ سرور هذا السحر النابع من أعماق النفس، القادر على تخليد الإنسان في لوحة أو منحوتة أو عمل زخرفي. ترى ماذا يعني لك؟ هو مثل ما تفضلتي انه الفن بشكل عام وفنون تشكيليه كمان واحده منهم طبعا بتؤرخ وتوثق مع الزمن شيء اساسيات او ثقافه الناس او معرفتهم او مستواهم الحضاري وكثير امور. حتى كثير عم يلعب دور الفن كمان بقراءه المستقبل. حتى النظريات العلميه، كثير نظريات علميه بتعتمد على خيال الفنانين. فالفنان له خيال واسع، عنده بيتنبأ بالمستقبل. بتعرف كثير شغلات بالتاريخ صارت هو كان الفنان من وراها، يعني هو اللي بيشتغل، لانه الفنان مثل ما حكينا سابقا وبنحكيها كثير دائما، فنان مشاعره مختلفه، احاسيس كثير. بتعرف كل شيء بيشتغل بالشعر، بالموسيقى، بالفنون التشكيليه، احاسيسه مرهفه زياده شوي، بيحس اكثر من الاخرين، شعوره اكثر. ما بقول انه افضل، بس هو هدول الناس اللي كرياتيف، الابداعيين،
يعني في عنده شيء مختلف. هلا بنلاحظ باي اسره كانت، مثل ما بنحكي دائما، اي اسره كانت دائما ابن المتميز او الفنان متميز عن اخوته بطريقه ما، يعني ايه سلوكياته قد تعتبر ايجابيه سلبيه، انا ما دخلنا، بس مختلف يعني. فالمختلف اكيد طريقه تفكيره، ذهنيته، طريقه تفكيره، طريقه تعبير حتى، بس في مديول معين في بعض المعايير تكون موجوده داخل شخصيته. فبالتالي الاعمال الفنيه كلها تؤرخ وتوثق وتعبر كثير عن شيء معين من العلاقه بحضاره، بتصور. نعم، يعني قصدك تقول إنه الفن باب آخر لك، أو طريقة تانية للتعبير عن الأشياء اللي بتحس فيها أو بتفكر فيها. هذا بالنسبه لي، يعني اذا بتحكي بشكل شخصي كثير صار أي هذا، بشكل شخصي، لأنه السؤال نعم. بشكل شخصي امام هول الفواجع اللي عم نحسها حاليا، امام تغول البشريه بطريقه كثير بشعه بعيده عن الانسانيه والى اخره. فبحس من مهمتي انه واحد كيف اي فنان بيجي، اي انسان بيوجد الحياه لازم يجي عن حياته، يترك الحياه بشيء من الايجابيه، ما ياتي كما يتركها مثل ما كانت سابقا. فبيلعب دوره وفعاليته قدر استطاعته. فانا شخصيا عم احاول قدر استطاعتي بكل طاقتي اقدم شيء. فدائما بعرف عن حالي انه باحث عن الجمال، انه الانسان المعاصر حاليا بنحكيها دائما كمان، انه صار انسان سينس، يعني without feeling، ما عاد في آلي. نعم. بس هذا الموضوع اللي فقد كثير من هلا، من حتى بالدول الحضاريه او المدنيه، عفوا مو حضاريه، مدنيه، اوروبا ولا امريكا ولا كذا، بتشوفي 5 ايام عمل بزنس مضغوطين دائما، يومين يعني يا ريت توازنوا من ناحيه غذاء الروح، مو غذاء الجسد، عم ياخذوا 5 ايام، يومين ياخذوا شويه غذاء الروح. فلا للاسف كمان يومين ثاني بيمارسوه بطريقه مثلا بالسهرات، بطريقه نوع من تفريغ الشحنات، فالانسان صفي يتحول لآلة. لذلك انا كثير بلاحظ الدول الاوروبيه فقدت ثقافتها كثقافه، عم نحكي شعر، موسيقى، ادب، ما عاد في بيتهوفن، ما عاد في جوتي، ما عاد في، يعني ما خفت، صفي كله ثقافه الساندويش يعني للاسف. طبعا هلا هن هيك مصلحتهم، هيك بدهم، هذا ما دخلني فيه، بس انه الانسانيه عم تفقد شعورها. فلذلك انا احاول اعمل جهدي انه اعطي شيء ثاني، يعني مثل كيف عم نحكي اغاني فيروز، المشاعر الجميله الحنونه، العواطف. يعني الحياه المعاصره فقدت عواطفها، فالرسم قد يكون احد السبل لاعاده هذا الموضوع. نعم استاذ سرور، انا كمان كثير احيانا بفكر بهالطريقه، بس عندي يمكن فلسفه خاصه، او تقريبا قريبه كثير من فلسفه حضرتك. بس انا بقول انه المنظومه البشريه بشكل عام اصبحت مثل ما عم تقول مقيده. يعني قبل وقت كان في التقايض، وقت كان الناس قريبين من بعض، بعيدا عن الرأسمالية، بعيدا عن هالمنظومات اللي اخترعها البشر، اللي عملها، وهي كانت قيد آخر. يعني كل ما أنا عم تمشي من قيد إلى آخر إلى الآخر. فالفن هو هذا الشيء اللي عم يكسر هذا القيد هذا، أو عم بيحاول يرجع الإنسان لإنسانيته، لطبيعته. بيقول سرور علواني: الفن طريقة عبادة. كيف بيتعبد سرور علواني؟ تماما. هلا انا اول شيء مو قضيه الفن، اي عمل بعتبره اذا بتشتغلوا من عمل منكم عملا فيتقنه. حتى بنحكي بالدين كنا جبت سيره العباده، كبروا مقطع عند الله ان تقولوا ما لا تفعلون. فواحد بيشتغل شغله معينه. انا مثلا احدى ملاحظاتي باحدى الدول لاحظت انه شرطه السير مثلا البنت تنزل تستلم محل شرطه السير الثانيه، فبوقفوا قدام بعضهم كورديات، يعني بوقفوا قدام بعضهم بيرفعوا ايدهم بطريقه معينه. فسالنا عن الموضوع، قال والله عم يقرأوا الفاتحه كانه فايتين على الصلاه، بفوت على عملها كانه فايت على الصلاه، عباده. فهاي بعتبرها انه اي شيء بتشتغله بشعور العباده، تعطي احترام لشيء عم تشتغله، بتشتغل جديه. هلا بغض النظر عن معايير الاخرين شو بيقيموا عملك كويس ولا مو كويس، بس العباده مقصود فيها انه يشتغل باخلاص وبصدق، وما بيفكر اكثر من انه يقدم باكبر جهد عنده. فلذلك في كثير حوادث صايره معي، بسموه اذا عندكم وقت بحكي لكم بعض الحوادث. تفضل، معنا وقت كثير استاذ سرور. مثلا باحدى اللقاءات شركه اجنبيه اجت ب 1990، بعتقد 1990 او هيك شيء، شركه انجليزيه، فبدهم اعمال معينه عن اساطير الشرق والى اخره، وبدهم يعني يعتمدوا علي. فرجيتهم شغلي، انا شايف شغلات، عامل شغلات كثير حلوه وشغلات جميله والى اخره.
فممنوع اي واحد يقدم على العمل بده يستعرض اعمال اجمل الاعمال عنده. فمن بينات الاعمال في مجموعه مشاريع. فالرسامين الاجانب كل استاذ فطحل يعني دهقون نابغه شو بسموه الاثنين موجودين. نعم. فكل ما يشوفوا الشغل بيقولوا يجوا العمل يشوفوا العمل not bad maybe يعني دائما ما اعطوا راي ايجابي. فاحدى الاعمال او مجموعه اعمال واو ذيس از يعني هذا اللي ادهشهم. لما قالوا واو انا ضحكت. ليش ضحكت؟ له هذا المشروع اللي شايفينه، هذا المشروع تخرج تبع بكالوريوس، هذا المشروع ما في وراه فلوس لانه فمشتغل واحد بعباده انه مشروع تخرجه الشخص بعباده. نعم. بنشوف الابنيه الدينيه. رح احكي ملاحظه طبعا يعني هذا رايي الشخصي انا ما بحكي باسم حدا، بس مثلا الابنيه الدينيه هي في توصل لدرجه الكمال في النسب الذهبيه في قيامهم في الاخرين لاجهزه الابنيه الدينيه معابد، كان جامع ولا كنيسه ولا شيء كان يعني. بس للاسف الفتره الاخيره عم يطلع شيء بهدله، لانه ليش صار يدخلوا فيها تجار ومصاري ونوع خشب ونوع اي نوع كذا، فما عاد فيها الروحانيه. حتى ابنيتهم تشوهت، ابنيه دينيه تشوهت. اذا شفنا بسوريا اجمل بناء ديني انا مثلا لاحظت حتى طلاب عماره انه يختاروا ديني، فكان تكيه سليمانيه. تكيه سليمانيه اللي بيشتغل فيها اعتقد سنان العثماني. فنسبها وعلاقاتها في شيء روحاني عم يشتغل باخلاص. تاكدي تماما، انت بتعرفي هذا الموضوع يعني الكلام بجوز بعض الاخوه المشاهدين انه اشتغل باخلاص، في ناس مخلصين مثلك بيحسوا فيك. طبعا الاخرين قد ما يفهموا عليك. برجع بقول استاذ سرور، بظن هاي الحلقه المفقوده او يعني التاثير الاساسي هو احساس الانسان انه عم يشتغل لاجل الماده. بمعنى حتى نحن هون مثلا باوروبا وبامريكا او الى اخره، الانسان صار عم يشتغل بس مجرد لانه يحسن وضعه المادي او يقدر يعيش او يقدر ياكل ويشرب. العمل ما ضل قيمه، ما ضل شيء بيحبه. وياما كثير في ناس كمان بيشتغلوا بدون ما يحبوا العمل اللي عم يشتغلوه يعني، فبالتالي بينفرض عليهم. للاسف برجع بقول المنظومه وطريقه الحياه اللي عم بنعيشها هلا بهالعصر هذا، انا بعتقد انه نعم، بعتقد انه هي السبب الاساسي بهذا الشيء. استاذ سرور، الادب والخط كان لهما حضورا واضحا في اسرتكم الكريمه. ترى من فتح لك هذا الباب؟ من سبقك إليه؟ والله هذا موضوع أنا من صغري طبعا عشت فترة كانوا أجدادي عايشين كمان، مو قضية أعمامي إخوالي وإلى آخره. فبشوف كتاباتهم يكتبوا خطوط هيك مدروسة جرافيكيا يعني، فكنت أحسها أصلا كلوحات فنية. يعني أحيانا بقصقص من كتابات جدي مثلا كاتب على شي ورقة، كنت قصة وخليها عندي انه بجوز تلزمني بالمستقبل. وفعلا لزموني في المستقبل. مثلا لجدي كان ابو امي وابو اثنين اخوه طبعا، فمثلا كتاباته هاي. بعدين اخوالي اللي كانوا لنا اسره دينيه، فبشكل عام له علاقه بهي. فعندنا شروط معينه هاي تجبر مو تجبر، يفرض طريقه ما، مثل الصلاه مثل الصيام مثل اي امور دينيه اللي علاقه باهتماماتهم. نفس الشيء كان في اهتمام باللغه كثير مهم موجود، واهتمام باناقه الخط، لانه بما معنى انه اناقه الخط هي والفهم الخط والنسب الخط وعلاقه جرافيكيه الخط بتفتح افاق او توسع افاق الواحد مهما كان عمله طبيعه عمله. وفعلا الخط العربي له ملحمه، يعني واحد بيحكي بالخط العربي شو بيحكي فيه؟ انواع الخطوط المعروفه الخمسه سته، وخط الثلث هي سيد، او خط الاجازه او خط المصحف اللي هو مزج بين خط الثلث وخط النصف. بس جرافيكيا مدروس يعني بتحسوا فيه روحانيه. انا بالخط وانا في الخط اي خطاط بيكتب خط معين صدقا بحس انه هذا خطاط عم يشتغل بقلبه ولا عم يشتغل بفلوس دفعت له. بتحسي من حركه الريشه والاخلاص في العمل. فالعمل الجيد واضح تماما، كان بلوحه تشكيليه بسلوك معين فبنحس. ففي قصه صغيره سمعتها من فتره من واحد بسيط كثير، قال لي القطه عندما بتاخذ قطعه عاده تجي عند اللحام، فاذا يعطيها قطعه لحمه بياكل تاكل القطه ومرتاحه وهي مبسوطه عند اللحام. بس اذا تسرق قطعه معينه تهرب، تعرف انه هاي سرقه. ما بتضل عند اللحام، تعرف انه هاي سرقه، انه عمل مو هي. فقصدي كيف انه اشتغلنا بصدق مع ذاتنا في انتاج اي عمل، كان خط عربي وكذا اخره او لوحه فنيه او عمل نحتي او قطعه موسيقيه او شعر.
اشتغلنا بصدق مع الذات واحترام الانسانيه بين قوسين الانسانيه، فبيتلقاها الاخرين. اما اسرتي مثل ما قلت لك فكان في تاكيد كثير على الموضوع، في موضوع الثقافي. انا الله يرحمه بابا بتذكر قراني الحرب العالميه الثانيه وانا في الصف الرابع، وسوى لي اختبار فيه مع انه مو اختصاصي، يعني 300 400 صفحه عن الحرب العالميه الثانيه، وعطى لاخي الحرب العالميه الاولى سوى لنا. ففي كان تركيز على موضوع القراءه. هلا بعدين ما عاد قرينا، يعني حتى بكالوريا كنا نشحن. فاحيانا كانت مرحومه تقول له لبابا انه طيب يعني دول صغار، قال هلا وقت انه هلا عباره عن مثل اناء فارغ، فبنشحنه هلا بحيث انه فيما بعد بصير هو بحاجه بقى بينقل لحاله، يعني بنسلمه الات الصيد هو بيصيد لحاله. بس حاليا لانه هو فكر الطفل الصغير قابل يتلقى كثير معلومات اضعاف ما نتصور وبيستمر. فعندنا كان التربيه شيء كثير شديده، فموضوع جرافيك الخط اثر بسلوكي، يمكن هي احد الدوافع انا اشتغل في فن تشكيلي. نعم. بتذكر أستاذ سرور والدك الله يرحمه، بظن يعني القصة مو تقنية مو كتدريس. بتذكر الوالد لروحه ألف رحمة كان عنده حب، كان بيحب الخط. أنا بتذكر وقت كنت زورهم أحيانا أقعد معه كان يفرجيني، يعني يجيب مخطوطات ويفرجيني يقول لي أبين شوفي هالمخطوطة شوفي هالمخطوطة. كان عنده حب. يعني أنا ما بعرف يمكن حكيت فيها أكثر من مرة، بقول انه كان جواته فنان، يعني مو بس كطريقه تعليم او تربيه لكم، بس كان جواته فعلا فنان، وكان ينبسط وقت مثلا انه قل له مثلا انه كثير حلو انه كذا. كان عن جد مثل طفل صغير ينبسط، رغم طبعا مكانته الاجتماعيه الكبيره، رغم اكيد يعني غني عن التعريف، بس كان هيك مثل روحه طفل، روحه فنان. فهذا الشيء كثير لفت لي نظري، وحسيت انه هذا الشيء متوارث، يعني كانه انتم كلياتكم اخذتوه منه، يعني اجى تماما يا استاذتي، هذا موجود وانا لاحظت. تفضلي. هلا هو حتى هو انا احكي لك شغله، الشغله قبله يعني انا مخطوطات اللي كتبه كان جدي مثلا، ابوي مثلا، بشوف المخطوطات بيكون في قصيده شعر، شغله علميه او شيء توثيقي يسجله او شغله فلانيه، دائما على الهامش تبع الماده في رسوم كانت موجوده. عرفت كيف؟ نعم. يعني رسوم زخرفه او اخطاء. في بتعرف هلا كثير في ناس في شغلات تخطئ بكلمه معينه تحولها لزخرفه بعدين، يعني تجمل الموضوع. عرفت كيف؟ نعم. هذا كان موجود. نعم. أستاذ سرور، دخلت الفن من أبوابه الأكاديمية، يعني دراسة تخصص بشكل كلاسيكي خلينا نقول. ترى متى تخلصت من الرقابة الأكاديمية وتأثير المدارس الفنية لتبدأ بتكوين بصمتك الخاصة بالفن؟ إمتى صار هالتحول هذا عندك؟ نعم. هلا موضوع الاكاديميه طبعا علاقه بالكليه، احيانا بقول انا يا ريت ما درست كليه فنون، لانه الاكاديميه هي بحث، طريقه بحث عن الشغل الصحيح، الاصول يعني. فالكليات هي مو معيار، لانه انا ضد الكليات العربيه. طبعا بحكي الكليات العربيه للاسف ما في كليه مقنعه ولا كليه اقنعتني، وحتى انا درست اساس جامعي بحوالي 8 جامعات او 9 جامعات. بس طريقه التدريس منهاج والمنهجيه لسه من ايام الحرب، ايام الحكم العثماني عفوا الفرنسي، فمنهاج ما عندنا. وبعدين زائد تعرف القصه كثير واضحه للاسف، انا بدي احكي شغله كثير واضحه وبيعرفوها الناس، انه اللي بيحطوا المناهج هو نفسه جاهل، فبيضطر يكرر منها من 70 سنه 80 سنه. يا اخي هلا في شيء اسمه كمبيوتر، فلا بيمنع الكمبيوتر لانه هو ما بيعرف يشتغل كمبيوتر. يا اخي انت رئيس مسؤول القسم العلمي او وكيل الكليه للقسم العلمي، اذا ما تعرف الكمبيوتر ما معناته انه توقف الكمبيوتر تقول الكمبيوتر. فموضوع الاكاديميه هي ما دخل بالكليات، انا ما كنت امن بالكليات العربيه من المي للمي طبعا يعني. لكن باوروبا كمان في شيء، باوروبا في شيء، بامريكا كمان موجود مثل هذا. بس موضوع الاكاديميه هي اسس لتعرف الثوابت، في حيث صار معك اي اشكال معين ترجع لهم بيدعموك. يعني عندك في شيء بتعرفي، في شيء اسمه رسم، في شيء اسمه فن. الرسم هو التعبير عن الفن اللي داخلك، انت عم تترجم، يعني هو اداه ترجمه. بس الرسم لحاله مو فن طبعا. الرسم اللي بيرسموا رسم الواقعي هذول الكلاسيكيين كذا عمل انا بعتبره تافه جدا، يعني هو عباره عن مهاره شطاره والى اخره، وليس حاله ابداعيه. كرياتيف قد يكون خط صغير من بيكاسو، من اي فنان نحترمه هذول، اكثر افضل من اي عمل
لدافيد اللي رئيس البرلمان ايام فرنسا اللي كان يرسم واقعيه، او اعمال ميكل انجلو او دافنشي او الى اخره. نعم. فالقصه هيك بتصير. اما تخلصي من الموضوع، هلا مدارس فنيه كمان، مدارس فنيه كانت مرحله هيك تاريخيه سموها المدارس، ناس سموها المدارس، إن ما سموها حتى الفنانين اللي ابتكروا المدارس هاي او اشتغلوا فيها، النقاد سموها مدرسه تكعيبيه تجريديه طباعيه تطبيقيه تطبيقيه الى اخره، لانه اساليب كان ممكن يطلقوا عنوان معين مثل الانطباعيه، انطباع تاثير الشمس على العنصر، انت بترسم العنصر لا ترسمه كفيف فورم كشكل، ارسم من تاثير اللون عليه، كيف اللون عم ينعكس عليه بيجي عندك. فهن صنفوهم بطريقه معينه، زي كان المدارس كلها التقت تقريبا، بس كتاريخ يقرا كتاريخ. اما نعم. موضوع انا شو وضعي، انا بحس حالي كل يوم في عندي قفزه معينه، لذلك يعني اسال انه شو احب الاعمال اللي قلبك، ما عندي احب اعمال لقلبي، انا بحس عمل بكره يمكن يكون بحبه انا، يعني ثاني نعم. خلاص مرحله خلصت منها بشتغل شيء جديد. فبحس على يعني حالي رغم انه عفوا استاذ سرور، يعني رغم دراستك الاكاديميه وتخصصك وتدريسك يعني رغم هذا الشيء كلياته، في سرور ثاني، هذا وقت بيرسم حاله بعيدا عن المدارس، قصدي اقول بعيدا عن التاثر بطبيعه. نعم. نعم هذا اكيد هذا موجود. يعني اول شيء اختصاصي انا جرافيك ديزاين، يعني مجال الاعلان وادفرتايزنج، يعني بشتغل مجال الاعلان كان تخصصي. نعم. اما موضوع الرسم والعملي بالصحافه، عملت مئات الكتب للاطفال، فهذا عمل كان اجتهاد شخصي، لاني انا بتذكر اول رسمه رسمتها كنت بالصف السابع بمجله سوريه. بلشت حتى من مجله اسامه، بتذكر بدايتك كانت مجله اسامه على ما اعتقد. ب 1971 بتذكر رسمت قصه الله نعم. يكتب عصفور، بتذكر هيك شيء، كنت صف سابع. حتى بتذكر اطلع الشام، فوالدي قال لي تطلع الشام، هيك القصه. يعني في قصه معروفه، يعني ما اجوا بيجوا كلمه على مدينه القامشلي، المدينه المنسيه الشمال الشرقي من سوريا، كان تصل شيء 5-6 اعداد من مجله اسامه، فانا رحت اخذت الخمسه سته، جيتوا على البيت مبسوط فيهم طبعا. يعني هلا في العيله نفسها في ناس من هرني ومن شجعني، فكانت امي شجعتني طبعا، بس قالت ليش اخذت ال5-6 اعداد الموجوده بالسوق، خلي كم وحده مشان يشوفوها الناس، انا مبسوط انه حاطين اسمي وانا صف سابع، انه عم برسم لرجال اطفال معترف فيها في اساتذه كبار كثير. نعم. هيك يعني. نعم. ما بتشتاق استاذ سرور انه ترجع لهديك الايام، ترجع لسرور الطفل اللي كان بصف السابع وعم يرسم؟ ما بتشتاق لهديك المرحله؟ ما بتتمنى احيانا ترجع لها؟ والله بفضل تعذريني عن الجواب. طيب. في هيك في هيك وفي هيك. استاذ سرور، علاقتك مع الطبيعه متنوعه، لوحاتك معظمها مشاهد طبيعيه، نساء، تجمعات سكنيه خاليه من الناس، وقليل كثير ما تخلط بين هالعناصر هي بلوحه وحده. يا ترى هذا مقصود ولا بيجي بشكل عفوي؟ والله هاي قيم من ناقده متمكنه، انا اول مره اسمع الكلام هذا، وفعلا هو صح، بس دليل انك ناقده جيده فكري بالنقد الفني كمان بحق لك صار. هلا ما بعرف انا، بس انا في شغلات انا برسمه بدون ما افكر شو عم برسم. بس مثلا في بعض الناس يعجبوا بالطبيعه، انا صار لي شيء 5 سنين عم ببحث في الشجره، يعني بحث ما بيخلص طبعا بالشجره، برسم طريقه هاي طريقه هاي طريقه هاي، بس احيانا مرق لي كم شغله مثلا مشان اقول عم يكرر حاله بعنصر واحد. بس لي اخ اديب اسمه عبد الواحد علواني، مره قال لي شو الشجار عندك جميلين، قلت له شو بتفسرها انت؟ قال منطقتنا كلها سهول، حنطه وشعير وسمسم وشو بعرفني قطن، ما عندنا شجر، في عندك عطش تجاه الشجره. قلت له والله بجوز ما بعرف. ففعلا البحث في الشجر كثير موجود هذا الموضوع. نعم. فموضوع الدمج احيانا برسم شخصيات طبعا كثير، يعني انا رسام بورتريه يعني معروف عني، وبرسم بكافه التقنيات طبعا، مائي زيت اكريليك، فبرسم بورتريه، ما برسم بورتريه البليد يعني وجه كذا، ولا ما بيهمني الوجه الجميل، يعني ما برسم انا العاب باربي يعني في جميع الاحوال، غالبا بيكون وجوهنا. واذا بنلاحظ اي مهتم بيشوف اعمالي باعمالي يشوف الوجوه، بيشوف العيون لها لغه خاصه، العين بتعبر، لانه بتعرفي العين او مود العين جفن العين اللي هو بيعبر عن الحاله النفسيه رساله معينه، فغالبا الوجوه اللي برسمهم بيحكوا، انا بتصور بيحكوا، هذا مو كلامي طبعا، كلام اغلبيه من الاصدقاء، يعني انه الوجه عندك بيحكي بشكل، بيشتكي، بيحكي، بيعبر.
تفضل. نعم، أنا كثير أحيان وقت بشوف لوحاتك أستاذ سرور على الفيسبوك، وخصوصا تحديدا يعني بين قوسين النساء، بستغرب وبتذكر مرة كتبت لك حتى تعليق بما معناه إنه أنت بترسم امرأة معينة، بس في شيء خلف هاي الامرأة، في شيء تاني أنت حابب تقوله يمكن ما يصل لكثير ناس. بس في شغلة كثير كمان هون مهمة أستاذ سرور كنت حابة أحكي فيها معك. هلا الكتابة كشعر الكاتب في وصل نظرته، طريقة تفكيره، إحساسه عن طريق الكلمة، ولو باختلاف يعني أنواع الشعر وباختلاف الصور اللي بيستخدمها الأديب. هلا بالنسبة للفنان أو الرسام كتير صعب يوصل. يا ترى أنت بتحس إنه أنت فعلا وصلت الشيء اللي بدك تقوله، ولا أنت هيك تارك المجال مفتوح للمتلقي ليحط الإحساس اللي هو بده إياه؟ كيف تطلع على هالقصة؟ الشق الاول من السؤال سيدتي انه امراه معينه، انا ما بدي ارسم، انا برسم احيانا وجوه مختلفه، احيانا كنت ارسم بمصر، حتى بالسعوديه وفي سوريا كنت ارسم بورتريهات يعني مختلفه اذا في توصيه او شغله معينه، بس الوجه الثاني برسمه فعلا مكرر بيشبه بعضه كثير، لانه انا ما بدي المشاهد يشوف صوره والله وجه ولا اسمر ولا وجه، مو هذا هدفي، انا هدفي مسج معين اوصله مشان ما يضل يهتم بجمال الشكل بجمال الوجه، انما يوصل لشيء ثاني، في اهداف ثانيه مثل ما قلت نعم لك خلال العيون، مصص لانجويج الاخريه، فبتعبر في عندي اهداف ثانيه. ما عندي لوحه معروفه هاي عم برسم اثناء هول الحرب اللي بسوريا، الام ماسكه ابنها وحاملته على كتفها وعم تهرب، فانا ما بيهمني هلا جماليه المراه وكذا خليه، يكفي انه واحد اي مشاهد يتفرج على العيون، هاي الكلام حكوه الناس مو انا عم بشرح اللوحه، شوف العيون الام بيعرفوا حجم المعاناة، الخوف. نعم الامومه كان على الابن نعم فاعتبريها ام، اعتبريها وطن، اعتبريها شو ما كان، واعتبري الابن نعم شجره ولا اعتبريه حجر دمر ولا كذا. عم تصير ابا موضوع المجال المفتوح هو كثير بشع، وطبعا انا بحكيها دائما قد يكون في معارضه لي، ابشع الشغلات عم احط اسم للوحه او تعبير عنوان للوحه، يعني اللوحه ما بنحط لها عنوان، انت بتشتغل فالاخرين بيتقبلوها ما يتقبلوها، شو وصل لهم شو ما وصل لهم، بس اكيد في مسجات معينه هو بيستهدفها لتوصل، بس ما في يعبر عنها كلاما فبيحطها بالرسم. عده نعم مسجات هاي بمرحله الوعي تبعه، في احيان بالشغلات اللاواعي هو من حيث لا يدري بيكون عم يحط مسجات اخرى، رسائل اخرى ضمن العمل الفني، فقد يكون العمل محامل لعده رسائل، شيء تحت ادراكه الوعي وفي شيء تحت اللاوعي كمان بحطه، ففي كثير امور هاي دخلنا بامور نفسيه، يعني بشتغل بجرافيك احيانا بنسوي دعايات موجهه للبنت غير موجهه للشاب، للمراه غير الرجل، المجتمع. بتعرفي موضوع الاعلان هذا كمان طبعا احد فنون الاعلان، انه عندما اعمل اي اعلان لاي شيء كان، فعندي الرساله اللي هي القطعه اللي بدي اسوق القناه، عندي مرسل وعندي مستقبل، فاذا ما عرفت المستقبل تبعي ما حيوصل القطعه لعنده بطريقه ظريفه يعني، او بطريقه ممكن يقتنيها. ففي وسائل معينه غرائز الشخص المتلقي، وانا بعرف كيف اوصل له بالطريقه هاي، فهي يعني حتى الفنون بتدخل احيانا شغله العلم وعلم النفس وكثير علاقه في هذا الموضوع. نعم يعني بشكل عام ما نعم نعم تفضل أستاذ سرور، انقطع صوتك هلا رجع، تفضل. يعني بشكل عام هي هاي، فانه الحين بشتغل عمل معين، فالاخرين صارت معي باحدى دول الخليج مره في لوحه معينه انا اشتغلها، فاجتني وحده سيده مبينه على سيده يعني غنيه، عفوا بس غنيه، يعني انه نعم فيني احكي عنها غير غنيه لانه مبينه، لانه حتى مشي الاغنياء بتختلف عن مشي المعترين شوي، فطريقه نعم مشي وطريقه الكذا وشو بسموها، نحن بندرس الاشخاص، بنعرف انه شخص، انا بشوف اشخاص كثير بيقولوا هذا هاي البنت من الريف، هذا شاب من الحاره الفلانيه، من خلال البادي لانجوج، حتى المشي ثقافي بطريقه معينه، فمن خلال حركتها بايدها حسيت انه فلوس، يعني ما عندي شيء ثاني بس فلوس يعني، فقالت لي بما معناه انه ممكن تشرح لي اللوحه هاي؟ قلت لها اشرح لك لوحه؟ قالت لي لشو وصلك؟ قال والله قلت له خلص مو لك اللوحه، روحي لوحه ثانيه، ما هي مو لك، مو عليك، يعني ما دام ما عندك شيء داخلي بيستقبل الداتا هاي، مستقبل. فالعمل نعم موجه لك، وفعلا
فعلا العمل ما كان موجه لها، يعني هي في نعم علاقه بين اللوحه هاي. نعم نعم نعم. رغم هيك هذا بيقودني لطرف ثاني من السؤال. رغم هيك أستاذ سرور، اللوحات اللي تعبر عن موقف سياسي أو فكري أو اجتماعي نادرة جدا لديك. هل تتعمد الاستغراق في الفن كموقف أم أن هناك أسباب أخرى؟ هلا قلت يا إيه إنه سيدي، نعم تفضل. انا بعتقد هذا الموضوع الاعلان المباشر لموقف سياسي او موقف ظلم او موقف مثل ما صار بسوريا، اعلان مباشر يشاهد وبيخلص مباشره، وهذا ما بيدخل بمجال اللوحه، بيدخل في مجال هلا حتقولي لي الجرنيكا، هدول اعمال خالده له قصه وله ظروف معينه. انا نظرتي بتصور انه ما ضروري. من فتره عملت عمل لليونيسيف من فتره نعم اسبوع 10 ايام، فحاولت اعمل شيء يعني عباره عن شغله معينه، فبدي اعبر عن اطفال سوريا. فكان اقتراحي للقائمين بهذا النشاط انه اعمل وجه طفله من هالمخيمات وجنبها رغيف خبز، نعم او لا هيك شغله ثقيله كذا. طيب برسم مجموعه العاب اطفال وعليهم دم مثلا، عشان توصل رساله. نعم لا ما بدنا هيك شيء، جماعه اليونيسيف حكوا ما بدنا شيء، لانه اخبار البلد كل الدول تعرفها يعني، فبدنا شيء ثاني، يعني شيء امل يكون في كذا. هاي انا ما عندي امل، بس شوفوا شو الامل بدكم اياه، انا برسم لكم اياه. فاعطوني املهم، رسمت لهم املهم. نعم نعم فنحن نعم. انه اما موضوع الرسائل السياسيه اللي وصلها بشكل مباشر، انا بفضل اول شيء ما اقع في اشكال معين، احكي شغله معينه فيما بعد احس حالي على خطا. فالثوابت اللي عندي هو العمل الفني، وبحادثنا بحكي دائما يعني في كثير ناس بيحكوا بيستعرضوا وبيتبنوا وكذا، هن بالتالي هن تجار بطريقه ما، فهدول الناس ما كثير بثق فيهم. فلذلك بحكي مواقفي، سألت سؤال مثلا تسالني اي سؤال سياسي بدي اجاوبك. من ناحيه الفن في شيء ما موقف ما الامراه اللي ماسكه طفلها هاي بتعبر كثير شغلات، يعني من هول نعم القصف والدمار والقتل والحرب والى اخره، كيف ماسكه ابنها هاي تكفي يعني ما بدي اذا فيك تنفذ طريقه ما. هو عمل صغير بسيط لا يقارن باعمال العظماء مثل بيكاسو، لكن هو ضمن هالنطاق هذا. بس في ناس بيفهموا انه والله ام ماسكه ابنها وهيك، يعني القصه مو هيك، في شيء اعمق من هيك. طبعا أكيد اللون. طبعا اللون، طبعا طبيعة اللوحة، اللون، الظل، الملامح، هاي كلياتها أدوات، يعني كلياتها مع بعضها، ما فينك مجرد هيك بس تطلع عليها. أكيد طبعا. أستاذ سرور، العمارة الطينية لها موقع كتير مميز لديك. هل هي حنين إلى الماضي أم موقف خاص من عمارة الخرسانة الجافة القاسية؟ هلا هون في نظريات عم بتذكر يعني في مثلا. كتير لوحات عندك، اغلب لوحاتك انا اللي بشوفهم اغلبهم يعني بيوت طينيه. يا ترى هي يعني انه موقف ولا عم تجي مثل الحنين نوستالجيا تبع شو قصتها هي؟ هلا اول شيء اشتغلوا بهالمجال وتاثير البيئه في معماريين، واحد امريكي والثاني امريكي بعتقد كمان اسمه فرانك لويد رايت، والثاني اسمه لوكوربوزيه فرنسي بعتقد. المهم في هذا المجال، وعطوا حتى في معماري مصري. اما من ناحيتي انا بدي احكي بالرسم تاثير العماره الطينيه مثل ما تفضلتي، انا تفضلتي بالنقطه الثانيه انه في شيء اسمه حنين، وحده اثنين في دفء خاص بالطين. اكان لونه، اكان الماده اللي تصنع من البناء هي عباره عن طين وقنب ومواد طبيعيه فيها محبه، غير الستانلس ستيل والزجاج والى اخره. فهدول جامدين باردين، هدول فيهم دفء. فمثلا انا في دوله خليجيه غنيه ثريه جدا، شفت قصور الملوك يعني. فاجمل قصر لفت نظري مثلا واحد منهم مشكل من الطين فقط. طبعا مهندس للاسف مهندس ما له عربي اوروبي او امريكي يمكن، بس عامل كتله طينيه بتطير العالم. بمعنى انه كمان في شيء كثير مهم استاذ ايفين، انه لازم البناء يتعمر بنفس مواد البناء يعني الموجود في مكان جغرافي، بنفس مواد بنائه، يعني نفس المواد المتوفره يتعمل بناء، لانه في تكيف. يعني ما ممكن ارسم انا بيت زجاجي بالصحراء، هذا غلط كثير، او بيت معدني ستانلس ستيل. كل طبيعه لها مواد الاوليه. فمثلا بسوريا
بسويدا بيوت الحجر، بيوت منطقه الحصن، بيوت الحجر الكلسي وليس حجر البازلتي مثلا، بيكون في توافقيه معينه. فمثلا انه بالصحراء ماكسيمم مثلا بنطلع حجر الخيمه بنعمل شيء طيني كمان له الفه له حنيه. وهذا البيت اللي حكيت لك عنه تاكدي تماما لا يحتاج في منطقه حرارتها توصل 60 درجه مئويه احيانا في الصيف، لا تحتاج لا تبريد والى اخره، مدروس نعم كله بطريقه معينه مثل ما كان اجدادهم يسووا في تهويه، في بيكيسوا منقف فوق بسموه بدور، هواء بيتحرك، في طرق معينه علاقه بالهندسه. فهدول يكونوا توافقين اكثر. بس مثل ما تفضلتي فعلا هو الحنين، وبشكل شخصي الطين والقنه بدهم بيعطوني شعور مثل ما الضوء، لون الزهر مثلا اصفر، واللون الابيض، اللون الابيض النيون هذا بيستخدموه الناس وين؟ بالصيف والدنيا شوب. الضوء نعم الثاني بالشتاء فيه دفء معين، فيه شعور الام، في شعور الحنيه، صح شعور الضم نعم الى اخره. صحيح نعم صحيح. رجعت لي ذاكرتي كمان استاذ سرور للضيعه هلا بتذكر انا كنت طفله وحضرت انه كان يعني كنت بضيعه بابا الله يرحمه، فحضرت انه ناس عم يعملوا طين، عم يصنعوا طين، كيف عم بيدعسوا بالطين. بتحس عن جد يعني من هالبني ادمين بيدخلوا بهذا الطين. فالبيت هو مانو مجرد ماده او حديد او حجر او لا، هو روح البني ادمين اللي دخلت عجنت هالطين هذا، المحبه تبعهم لهالبيت، امنياتهم انه كيف راح يكون بالمستقبل باولادهم الى اخره، كيف انحطت حجر على حجره. فبالتالي فعلا البيوت يعني البيوت هن ذاكرة بالنسبة للإنسان بحسهم، وبحسهم جزء منا كلياتنا، يعني كل بيت من بيوتنا ونحن هو جزء. نعم هو جزء مننا، جزء من ذاكرتنا. جزء منه، ونحن جزء منه. تاكد البيوت بتربينا، يعني شكل نعم البناء هو بيربي. انا بتذكر مثلا كثير شغلات بتصير، مثلا انه هلا ابن الريف غرفهم كبيره، فاذا اجى على المدينه وغرفه صغيره بيعلي صوته، لانه هذا غرفه علمته انه غرفه كبيره في نعم مدى كبير فبيعلي صوته عالي. ابن المدينه نعم اذا راح على الريف كمان بيحكي بصوت واطي شوي كذا، لانه صحيح. غرفته صغيره فالصوت بكفي لهون. فالبناء الغرفه بتربينا. فذلك بيقولوا فرانك لويد رايت بيقول لا، البناء يلعب الدور الاكبر في المعادله النفسيه للساكن، يعني هو بتربيه سلوك معين شغل يعني. فذلك انه احيانا هذا دخلنا بالسياسي، ما بحب ادخل بالسياسي. الابنيه البرجيه، العلب الكبريتيه والداخليات احيانا تصنع من منطلق سياسي وليس من منطلق مشان كثافه السكان في اراضي كثير، بس هي كان مشان نعم تعليم، يعني تعليم البشر. نعم وكوبي يعني كل بيت شقه مثل الثاني مثل الثالثه من الرابعه، فانت عباره عن رقم بس، يعني انه مثلك مثل نعم الاخرين. ومع انه طبيعه الانسان انه يكون مختلف طريقه ما اسوء اجواد الى اخره مهم، بس يكون مختلف يعبر عن حاله. مثل واحد بتلبسه ثياب المدرسه نفس الثياب لكل الطلاب، يعني هاي كانت موجوده في البلاد العربيه كثير موجوده. يعني هالادلجه بسوى من طفل صغير يعني بدي يتميز بحاله بطريقه ما، مو مشان ابين انه غني ولا فقير، لا القصه مو هيك، بس يعني انه في شيء تعليم بيصير. فالبناء بعمر الابنيه هاي الكرتونيه بتصور كان في هدف سياسي من وراء. نعم طبعا حابة رحب مرة تانية بضيوفنا المشاهدين الأعزاء، حابة رحب فيهم كلياتهم. عم يجيك كتير قلوب وعم يجيك كتير سلامات أستاذ سرور، وكتير تحيات احترام ومحبة لحضرتك. برحب فيهم جميعا أكيد، وسعيدين إنه أنتم معنا اليوم. وإذا في أي سؤال أي شيء فما عندنا مانع نجاوب عليه. أستاذ سرور، أنت من أسرة دينية متصوفة، كيف أثرت هالبيئة على فلسفتك الفنية؟ خلينا نقول كيف أثرت عليك؟ هذا موضوع هذا شوي واسع. يعني انا طبعا في عندي شيء معين، انا مثل ما بعبر عن حالي دائما انه انا ببحث عن الجمال في خلق رب الجمال، بمعنى انه هالشيء الموجود. فمهمتي انا اذا في شيء بالطبيعه، في شيء بالاشخاص، في شيء بالوجوه، في شغله معينه، فمهمتي اصطاد هذا المشهد، التقط هالجمال هذا. نعم واخذه وافرجيه للناس. يعني هذا كمان على فكره مثل ما قلت لك عباده، واحيانا بحسها دعوه كمان، يعني اقوم عمل دعوه بس طريقه ثانيه، مو طريقه نعم التلقينيه يعني لا، انه نشوف العظمه، يعني حتى لها علاقه بالله بطريقه ما. فالبحث نعم عن جمال واستنباطه واستداكه او اصطياده وعضل الاخرين اللي يحقق هدفي اللي قلت لك اياه، انه شوي نحاول
نحقق شيء فرح للمشاهد. ومثل ما بتعرفي اسمي سرور، يعني بالعربي بتعني في سرور بالكردي والسرور بالعربي. سرور. أعرف في سؤال عن هذا الموضوع، وما راح يعني يقال انه لازم واحد يكون في من اسمه نصيب للمثل المعروف. فانا من طبعي بحب الفرح كثير، عم بمزح. انا جزء عم بحكي باللقاء شوي جدي واخذ وضعيه في شويه تمثيل بالوجه. لا بنمزح اذا بدك، ما عندي مشكله. طلابي بالجامعه بيعرفوني انه انت شخصيتك برات الكليه مختلف. قلت له كليه محل عمل، هون فيها شروط، فيها قيود، فيها كذا الى اخره، ما فيني اشيل الكلفه. يعني بيفرض الطالب مهما كان ان شاء الله يكون اخي طلع خارج شيء اسمه اكاديميه وقواعد الاكاديميه وانظمه الاكاديميه، طلعوا لبرا. بس برا ما هي تعيش حياته، بالتالي نتوازن كمان بطريقه ما. نعم. عم بيقول رشيد حسو، عم بيقول سرور علواني أب روحي لكل طلاب الفقراء، كان يدعمنا بالريش والألوان، كان يشتري لنا المواد على نفقته الشخصية، عدا ذلك هو من أفضل أساتذة قسم الإعلان. هذا الأستاذ رشيد عم بيقدم شهادة بحق حضرتك. وأكيد يعني أنا للصدفة وقت حطيت إعلان البرنامج تبعنا أستاذ سرور، فكتير من لأنه كاتبة خالفه الإعلان، فكتير من الرسائل اجتني من رسامين، من فنانين. هلا يعني انا اصدقائي على الفيسبوك انه عن جد هو خالك، يعني انه هو قلت له ايه بطريقه معينه هو خالي يعني. فكتير استغربوا انه هذا استاذنا يعني. طبعا الكلام انه رائع، انسان رائع، انسان خالو خوارزي يعني خالو خوارزي. نعم يا بس شكرا. بس كم المحبة أستاذ سرور من طلابك، من الناس اللي أنت كنت جزء من بحياتهم. بحس إنه حتى هذا يعني هاد كمان فن. مو كل بني آدم بيترك أثر عند الناس، مو كل بني آدم بيترك طبعا يعني هذا بحد ذاته فن يعني أنا بحسه، وهذا عالي كتير عند حضرتك. تفضل، كنت حابب تقول شيء أستاذ سرور. أول شيء بدي أشكر الأخ رشيد، هو صديق وزميل وحبيب وأخ عزيز، وأنا من الناس اللي كثير بشكره مواقفه ومحبته لي بأول قدومي لألمانيا. ووفي ذكر لي حادثة إنه أنا مرة إجا عندي فاستغربت جدا زيارة هو ومدامته. نعم. فعم يقول لي بتعرف أنت بأيام كذا هيك عملت شغل فلاني؟ قلت والله ما بتذكر، يعني بما معنى إنه عامل على شغلة كويسة ما بعرف. قال لي لرفقاتي كذا. فأشكره على هذا الوفاء في وقت قل فيه الوفاء. النقطة الثانية، شكرا أنا نسيت النقطة الثانية. حكينا عن شو حكينا عن قلت أنا إنه كمان هذا فن لما الإنسان يقدر يترك أثر عند الآخرين، أثر تمام. فسلوكي متعلمنا أساتذتي اللي بيحترموا. تعرف اللي بالفن أساتذة الفن في نوعين من الأساتذة، في أستاذ مو فنان، فنان مو استاذ. اني اساتذه بس اني مو فنان. مثلا ما اذكر اسماء، بس في فنانين كثير كانوا قديرين بس ما عرف يوصل المعلومه للمتلقي للطالب الى اخره. في ناس ثانيين عظماء بالتدريس بس هو بحقيقته ما انه فنان، ما عنده جلسه عمل مميز والى اخره. وين تكمن الشغله في السر؟ انا حكى لي استاذ اللي اسمه نزير نبعه ب 1984 اول تدريس في الجامعه، فقال لي حاول تحقق التوازن بين الاثنين، بمعنى انه تستمر في موضوع عمق الفن وكمان تكون مدرس جيد تلقي المعلومه وايصال المعلومه. فطلابي اللي كانوا معي بيتذكروني اللي هن صاروا اساتذتي حاليا، انه كنت تعرفي بكليات الفنون وكليات العماره بتختلف التدريس من الكليات الاخرى. ما فيني انا اعطي محاضره ل 600 طالب 700 طالب نفس المحاضره، لانه هون خصوصيه طالب العماره او الفنون في له شخصيته الشخصيه، تفكيره الخاص، احاسيسه المرهفه. فالمدرس غالبا نحله بعقليته بطريقه تفكيره. ما فيني اعطي انا شغله لشخص طالبين جنب بعضهم حتى اخو واخته او اخوه بس اعطي نفس المشروع نفس الاسئله نفس الاجوبه. فبتعرفي انت حتى بنحكي بالدين، الامام الشافعي عندما افتى في مصر غير ما افتى في العراق، ما بعرف في وين بالجزيره العربيه، فسئل لماذا المنطقه تغيرت واختلف والشعب تغير، الطبيعات اختلفت. فدائما كل شخص له طريقه تفكير معينه، فتحكي معه بلغته وليس لغه زميله جنبي منه. فذلك بالتدريس الجامعي معروف كليات العماره والفنون مدرس بيقعد بالتصحيح، يعني تصحيح اعمالهم وحواليه مجموعه الطلبه، فكل واحد بيحكي معه بلغته. قد يكون جوابه مختلف تماما عن جواب الاخر، لانه هذا طريقه تفكيره مختلفه، فبتوصل له المعلومه
بتوصل المعلومه اللي بيحتاجها هو وليس زميله، ما بضل يكون زميله مثله. نعم. ورد سؤال من الأستاذ عبد الواحد، عم بيقول طبعا عبد الواحد أخو حضرتك وغني عن التعريف كمان، عم بيقول الدراسة قد تؤثر سلبا على عفوية الفنان، التدريس في المجال الفني كيف يكون تأثيره؟ هلا هذا الموضوع، اول شيء شكرا عبد الواحد على السؤال هذا، بس يعني انه هذا في معايير معينه احنا بالتدريس نلتزم فيهم، يعني بمعنى كيف انا عندي مجموعه طلاب حسب اختصاصهم، مثلا شو عم يختص باي مجال، فهذا المجال في عندنا معايير معينه. هلا الطلاب ما بيعرفوا شو عم نحكي نحن عاده، قبل ما افوت عند الطلاب نشرح لهم، مجموعه اساتذه نحكي نتكلم على شو بيهم الطالب هلا حاليا. ففي معايير معينه بدنا نشتغل عليه وشينا ما بينا. ليش؟ لانه هذا تاسيس خط المنهاج ومنهاج الطالب، الاساس، هذا الاساس. نعم، اساس، لانه في معايير معينه لازم يعرفها. مثلا ما يعني عندي فنان احساسه وشعوره حلوه الى اخره، بس ما عنده مهاره رسم، لازم يتعلم مهاره رسم ليعبر كتولز، يعني يعرف يعبر عن اموره. فهدول الامر هذا لحاله فانا مضطر احكي فيه مع الطلاب والتدريس والى اخره. ففي معايير بنحكي فيهم. برات الموضوع هذا بعبر عن سرور بقى، ما عاد في استاذ الجامعي، الدكتور، الاستاذ، الفنان الى اخره، هذا كله على جنب بصير. في شيء اسمه سرور بقى اصلا. فبرات الجامعه فينا نقول استاذ سرور انه شغلك الاكاديمي ودراستك وتدريسك والكم الهائل من المشاريع، الكم الهائل من الاختصاصات، هدول كلياتهم ما اثروا على السرور العبثي، الفنان العبثي اللي بعده موجود فيك وبيطلع وبيحكي وبيرسم بعده موجود؟ انا بفصل بطريقه ما، يعني هلا هاي كمان شويه صعبه، مو كل الناس بيفصلوا، لذلك احيانا بتصير في اشكالات في مدرسين الفنون، انه بيحطوا سلوكه الشخصي في مكان اكاديمي، وهذا لا يجوز. بتعرف اشكالات كثير عم تصير، حتى الان في بعض الناس عم يحكوا عن فنان عظيم هو فاكوه على قطع اذنه وعلى ما بعرف شو شغلات فلانيه. فلذلك كل مقام مقال، لكل حادث حديث. فبالكليه لا، انا شخصيه مختلفه كليا. اكيد سرور موجود داخلي، بس انت راضي عن هذا الشيء استاذ سرور؟ انت راضي عن هذا الشيء؟ مقتنع فيه؟ يعني ما بتحس انك مقيد؟ هلا مو قضيه اذا مقيد شوي. برات الكليه نفس المجموعه، بس برات الكليه بحكي معهم انه تعالوا نحكي بشيء ثاني بقى، نفس الموضوع بس بطريقه مختلفه. بس في عندي معايير، يعني في مثل روسي بيقول اذا لا تؤمن بالله لا تفوت على الكنيسه. عرفت كيف؟ اذا ما تؤمن بالله لا تفوت على الكنيسه. فاما اكاديميه في عندنا شروط ومعايير بدنا نفوت فيها. ما فيني انا لو اترك هامش. انا صارت معي مره عم صلح طالب، يعني طالب مبتدئ سنه اولى سنه ثانيه ما بعرف شو، عم يرسم شغله، فماسك اللوحه بالمقلوب، يعني عم يرسم بالمقلوب العنصر. يا حبيبي لازم تشوف صح. في معايير الرسم الحر بيسموه الفري هاند، ورسم الحر المباشر، في معايير معينه، وحده منهم لازم تمسك اللوحه على ميله، يعني ترسم كيف عم تشوف انت دايركت يعني وترسمه. فهذا ماسك اللوحه بالمايل. قلت له حبيبي تعال ما ترسم هيك. كنت انا اختصاصي جرافيك ديزاين، مصمم، يعني بعطي سوفت وير، برامج وحاسوب وتقنيات الاتصالات البصريه، فوتوغراف، طباعه الى اخره، كثير امور. فقلت له حبيبي ما بترسم هيك. قال لي عفوا بس انت اختصاصك تصميم. طلعنا برا. انا عم درس ماده رسم وما كنت متمكن من مادتي، ما درست. فواحد بكل بساطه. فلذلك لا يجوز التهاون في هذا الموضوع، لانه بتضيع الطاسه. في معايير ما بتحكي انه عسكريه، لا، بس هاي مثل قانون، في قانون معايير معينه. نعم. اما هامش الجنون الحلو هذا بنحكيه. فلذلك بنقول خلينا 4 سنين 5 سنين الكليه تعلم اصول على المنهاج الصحيح، بعدين جد قد ما بدك، مثل التربيه، اسسي ابنك صح وتركيه بعدين خليه يعيش الحياه، ما في يضل كنترول عليه دائما. فنحن بنعطيه المفاتيح ونعطيه اساسات معينه. طبعا حتى ليه طيب، بس هذا يعني بيحاصر نوع من حريته؟ لا ابدا، ما بحاسب حريته. يطلع برات الكليه يعمل اللي بدك اياه. بس بالكليه مطلوب مني، مو كسوريا ولا كمصر ولا كاعلام عربي، بكل العالم في معايير اكاديميه. يعني بتصير معي كثير طلاب، حتى طلاب هون بالمانيا، يعني باكثر من برلين عم يحكوا معي، بدوسلدورف، بهانوفر، بيسالوني اسئله طلاب اني عرب او سوريين او كذا اخره، شو رايك بالشغله الفلانيه، فبقول لهم ليش؟ انه اساتذتهم حتى اساتذه الاجانب بيعطون كمان نفس الكلام.
فمره واحد عم يسالني عن شغله معينه، فقلت له انا افضل تشوفها هيك يعني. نعم ثاني يوم حكى معي طاير عقله، قال البروفيسور تبعي طار عقله بالشغل. قلت له يا ابني لانه انا بروفيسورك ما بعرف مين هو، بس في شيء متفقين عليه انا وياه يعني، حتى هو فاهم نعم عليك. نعم، في مقاييس طبعا معينة عملك في. عظيم، في نعم شيء مثل عالمي واحد، بس الشيء يعني ما مثل، نعم نعم، ما بعرف، بحس بالنسبة للأدب كمان هالقصة بظن بكل مجالات الفن موجودة كمان نفس الشيء. مثلا تخيل مثلا أديب أو روائي أو شاعر مثلا ما يعرف قواعد معينة من اللغة، أو ما يعرف في املاء. أساسيات معينة، مع انه انا عني استاذ سرور، انا ضد هالفكره. انا ضد انه البني ادم ينحكم او ينحكم عليه طيب ويتحاكم مسبقا يعني تحت اطار لغه او تحت اطار دراسه اكاديميه او الى اخره. بس في طبعا معايير اساسيه، في معايير اساسيه هي ما فينا تتجاوز. يعني اذا انت، يعني اذا الشخص ما بيعرف يقرا، كيف بده يصير كاتب؟ كيف بده يكتب اصلا؟ طبعا يا ستي. نعم طيب تفضل. هذا الموضوع كوني حكيت فيه، رح احكي لك انا بعض الوقائع. ما معقول انا هو قد يكون شاعر، بس يكون شعر شعبي. لا تعمل حالك شعر مثلا على اصول الشعر القوافي والى اخره، او النثر الاصول كذا. هي انا بتذكر انا صارت معي مع اخوتي كذا اخره، الي كان خال اديب وكان مذيع اذاعه القاهره 58 يعني معروف ومتمكن من اللغه العربيه. نعم فمره عندي عند اخي عبد الواحد او عند حدا من اهلنا يعني لقط كتاب لنزار قباني، وهذا مخالف كشاعر بهذيك الايام، كان مخالف لمعايير واسس وسلوكيات الاسره تبعتنا يعني. نزار قباني بقصائد حب والى اخره، وتعرف نزار وما ذاك ما نزار. نعم فمسك الكتاب، هاي يمكن بتصور صارت مع اخي. فمسك الكتاب هذا الرجل الفاضل وخالي، صاب الرعب لصاحب الكتاب، رعب انه هلا في كارثه وراها تصير. قال تابع قراءتك لانه، بس هذا يا خال مثلا هذا كتاب مو شعر، ما راح يكتب شعر، هو بيكتب نثر هيك. لا تعال اقرا النزار جيدا تتعلم الشعر، تتعلم كذا. فقصدي كيف انه اصول واحد يعرف الاصول وبعدين ينطلق. فهذا نعم كان الموضوع. نعم نعم. بين سرور وسرور، آه، أين تجد نفسك أكثر؟ وشو قصة هالاسمين هدول أستاذ سرور؟ هلا هو بجوز ما كثير يهم المشاهد، بس لكن هي قصه صارت يمكن عندما عنا كان الواحد خلص من الجيش بيعتبره نوع من الفرح. فيوم والدي خلص العسكريه ويوم ولادتي، ما راح اقول امتى ولادتي، يمكن انا صار عمري 18 سنه حاليا، نعم 18 سنه خلص العمر العسكريه. كله. فجدي انه والله هذا ولد نفس الفتره عندما خلص عسكريته يعني، فاعتبروه السرور. سرور وزائد نعم كمان في له السرور كمان، هو باللغه الكرديه تعني القائد او الزعيم او الكبير او شيء مثل هذا، انت ادرى مني. فهذا نعم كمان انه بتمنى يكون سرور عائلتنا يعني. هو عرفتي نعم كيف يعني كبير عائلتنا بطريقه ما يعني، بجانب معين طبعا مو كبير يعني القائد تبعهم، لكن في جانب معين. وهذا الموضوع انا بتذكر حتى نفس الاشخاص او جدي هو نفسه يسمعني، فكان يقول دائما هو وغيره الكبار يعني انه لا حد يكسر خاطره، بدنا يكون منطلق وشجاع وحر. حتى كثير مرات كنت اظلم، والله انا اظلم رفقاتي من العيله او من نفس جيلي، بس كانوا يتذكروا كلامه انه لا تشدوا عليه كثير، خلوه شوي هامش له مختلف، لانه هذا ممكن يفيده في مستقبلا بحاله ابداعيه بشغله ما الى اخره. فيبدو تعلموا القراءه وكانوا حكماء. ان شاء نعم الله نعم نكون هيك. إن شاء الله، وأنت هيك أكيد. طيب عندي سؤال عن لوحة من لوحاتك، يا ريت الأستاذ عبدال بالكنترول يا ريت تحط لنا إياها. بدي أعرض كم لوحة من لوحاتك وبعدين بدي أقدم سؤال عنهم. بالكنترول رفقاتنا كيك عبدالي، إذا فينك تعرض اللوحات، ما بعرف إذا موجودة لا، راح أحاول أنا أعرضهم. عليكم موجودين. أيوه
نعم. أستاذ سرور، شو قصة النساء العاريات بلوحاتك؟ وشو سبب تغيبهم عن الفيسبوك؟ يا ترى علاقتك مع هاللوحات يعني فيها إشكالية معينة، ولا يعني هي كردة فعل عن المجتمع وكذا؟ فينك تقلنا إنه ليش أنا مثلا من أحد أصدقائك بالفيسبوك ومن الناس اللي بعرفهم بشكل جيد ما شفت هاللوحات هدول عندك بالصفحة؟ شو سبب غيابهم يا ترى؟ فينك تقلنا؟ اول شيء لما احكي موضوع العاري، في شيء اسمه عاري، في شيء اسمه تعري. نعم فاعمالي قد يكون اقرب للعاري، وليس ان الناس عراة، ولكن اقرب للعاري بطريقه ما، وليس نعم التعري الرخيص. يعني فتعرف في نوعين من التوجه اللي منتشر في شيء اسمه طبعا. تعري بالعالم. انا اساس عدم نشري لهذه الاعمال او ما بنشرهم كثير لعدم ثقتي بالمتلقين للاسف، لانه في جهل كثير موجود بطريقه معينه، يعني يفهموا الانثى لا تعني بطريقه تفكر فيها باتجاه محدد، بيصير للاسف يعني. فلذلك انه اي عمل تسويه بتوجهيه للشريحه المستهدفه. فاعمالي ما أنا موجهه للشريحه العوام، يعني الاعمال التخصصيه يعني في غلط. خصوصية بفنك أستاذ سرور؟ يعني أنت فنك موجه للكل، موجه لشريحة وشريحة، يعني مثلا حابب هيك تقول؟ هو لا، انه كيف صاير موضوع الشرائح بحكيها دائما، انه تشتغل عمل فني. فبتعرفي كل ما تخصصتي اشتغلتي عملك بالتخصص العميق، كل ما خرج جمهورك بتلاقي اخر شيء بتشوفي انت لحالك جمهور حالك، يعني بتصفي شخص واحد بتكتبي كثير ذاتي، بتصفي انت نعم لحالك. يا بترسمي للعامه تخضعي للجمهور عايز كذا، الجمهور عايز كذا سقط عملك كمان. فهو نعم التوافق بين النقطتين، انه بدي اعمل شيء مقتنع فيه واختار الشريحه الوسط اكبر شريحه ممكنه. اما موضوع التوجه الرسالي كونه اختصاصي جرافيك ديزاين، يعني بشتغل في مجال الاعلان، فبيهمني كمان الجهه اللي بيعرض عليها عمل. يعني عمل مثلا انا في مصر ارسم غير ما ارسم في المملكه العربيه السعوديه، غير ما ابعث اعمال للخليج، غير ما اشتغل في المانيا. حتى بنفس البلد، هلا هون بالمانيا عندي حوالي 6-7 معارض. بتعرفوا القصه الصحيه المنتشره في العالم هلا شوي واقفين، بس يعني موجودين الاعمال بصالات معينه. بس تاكدي تماما قبل ما اعرض بمدينه فارل ولا بدوسلدورف ولا باخن قريبا، بدي اعرف اول شيء الشريحه الاجتماعيه باخر شو هن، يعني بدي ابعث شيء، لانه انا حاليا تصير معروف بالمانيا. فبيهمني نعم اشتغل. بتعرفي القصه الفنان، اللوحه الفنيه ما عاد تصفي على القيمه الفنيه، بتاخذ قيمتها بتعتمد درجه اولى على موضوع الميديا والاعلام، يعني بيكون اسمك مشهور حتى تصير كذا. بتعرفي القصه يعني. نعم بعدين بيجي التشانس او الفرصه، وين عرضت باي صار باي جاليري بيدعمك، متى بالتالي بيجي قيمه العمل الفني. يعني ما قيمه العمل الفني ليس بالاول، فاسم كبير خلاص عمله ممتاز. بتعرفي هاي الحاله القطعانيه عند نعم البشر يعني. وبيصير بتذكر بافلوف في هذا الموضوع. ففي شيء اعلام بيصير في هذا الموضوع. فمثلا عندي نعم كذا عمل، فبدرس المدينه، مثلا مدينه فارن شو وضعها، يعني وضع الجغرافي، اتموسفير تبعها حاره بارده، ثقافتهم، الجيل اللي بيحضر الوسط الثقافي مين هن، بجوز ما فيها جامعات البلد هاي، يعني ما فيها شباب. بتعرفي كمان موجهه الاعمال كبار السن ولا صغار السن. هتيجي طيب بس يعني عملك فني لازم يكون عام. انا وجهه نظري هيك، لا اذا بدك على الريف الالماني ما في شباب، كله كبار بالسن. يعني نعم بتشتغل عمل كمان ينال اعجابهم، الشغل على يناسب الميديا مش الشريحة المعينة اللي عم تقدم لها العمل. أستاذ تمام. سرور، في الأستاذ عدنان حسين عم بيقول سرور علواني كان صديق الطفولة في مدرسة صلاح الدين الأيوبي. ما بعرف، عم بيقول ما بعرف إذا بيتذكرني ولا لا، بس حبيت أقرأ لأنه ناس كثير عم بتتابعك ومن محبيك ومن طلابك ومن أصدقائك القدامى، فعم بيقول ما بعرف إذا بيتذكرني ولا لا. فهيك عم بيقول حبيت بس وصل رسالته لحضرتك. أستاذ سرور. نعم تفضل. تسلم. موضوع صلاح الدين هلا ذكرني بقصه. كنت بالمدرسه يعني، طلب مني يعني، او مني كان استاذنا بتذكر من وادي النصارى وادي النضاره في دمشق، كان يدرسني بقامشتي. نعم الله يذكره بخير. قال لي بدنا نسوي معرض، كنت صف رابع بالمدرسه، بعتقد صف نعم رابع، فسوي معرض انا بدي اسويه ومجموعه طلاب بدي اياه. فرسمت المدرسه، كنت انا مدرسه اسمها صلاح الدين الايوبي في حي الاشوريه جنب بيتي المدرسه. فالمدرسه كانت قابله للهدم، فيها شقوق وفيها كذا، كان لحظه الهدم. فاطلع فيها كنا اطفال ما كثير نسال، تعرف الطفل ما كثير بيسال، بس كنا نطلع بحالات الهدم يعني شيء مرعب يعني.
فلذلك كنا طول الدرس ما نفهم شيء من الاستاذ، انه باي لحظه نفكر انه ممكن يسقط البناء. فبذكر صديقي انه اليوم سويت المعرض، فراسم انا المعرض كله لوحاتي 6-7 اعمال كبيره، بتذكر انه هلا سياره الاسعاف والمدرسه مهدور واطفال ملقحين بالارض والى اخره، في شيء من هذا يعني. فاجى المحافظ واجى المسؤولين والمدير المنطقه وشو بسموهم كذا، هذول الناس اللي بيفتتحوا شغلتهم بس يقصوا المقص، يعني ما بيفهموا شيء عمل فني بس بيقصوا يعني، هيك التقاليد يعني. ففاتوا لجوا شافوا اعمال فادي وكذا اخره. مين هذا الشاب اللي بيرسم؟ والله فلان الفلاني. فاول كلام قال لي يعني شو هذا الفن؟ فنك سيء، ما تعرف ترسم، انت شغال يعني ارسم ورود. قلت له يا اخي ماشي برسم لك ورود، بس انا ما فيني ارسم شيء ما بشعر فيه من جوا. يعني انت الصغير اللي بتشعر جوا، هذا كلام اكبر من حجمك. قلت له هيك الوضع، تخيل انت ابنك عم يدرس المدرسه هاي، شو حيفكر؟ قام دار وشه دار وشه مشي. فهي هيك يعني، انه واحد بيتعلم. فهي بذكرتني مدرسه صلاح الدين. تحياتي للصديق العزيز. نعم. ورد تعليق هون باللغه الكرديه عزيز، عم بيقول انه كنت بتمنى يعني انه انه يستمع لحضرتك، بس انه يكون الحوار باللغه الكرديه. طبعا حابه اوقف هون واقول نقطه. القناه. طيب تفضل انت جاوب استاذ سرور، تفضل. إلى جميع الأخوة اللي عم يسألوني عن الموضوع هذا، إنه احكي باللغة الفلانية واللغة الفلانية شغلة فلانية. طبعا هي قناة طابعة كردي وعنوانها كردي ويفضل يكون اللغة الكردية وإلى آخره. أنا بآمن معك تماما، وسبق هذا إشكالية كثير في هذا الموضوع. في قنوات ثانية، في كثير قنوات يعني تعتمد على أكراد يعني في برامجهم، فبيطالبوا دائما إنه أحكي أنا باللغة الكردية. ببساطة أقول لك هذا الموضوع بتمنى كمان الآخرين اللي بيسألوني بقنوات ثانية نفس الشيء. أنا ثقافتي بالفن باللغة العربية. أنا فيني أقول لك تشاويت باشي، تشاويت شكل تشكل صعد خوش بين آخره، كلمات المحكية اليومية في اليوم في البيت، بحكي في البيت، هذا كلام فيه. بس تأكد تماما ما فيني أحكي لك عن لوحة باللغة الكردية. أول شيء ما عندنا مفردات، إن اللغة العربية أقوى باللغة الكردية في المفردات الموجودة. هلا بجوز حتقول لي حننحت كلمات جديده، اوكي، بس ننحت ممكن تعلمه، ممكن يصير. تعرف انت موضوع اللغه الكرديه او نحكي فيها او كتابتها هي جديده علينا. انا خلال 30 سنه عم درس باللغه العربيه، يعني بكون كثير ضعيف. يعني اذا هلا مثلا قدام الاديبه مثلا افين سالتني سؤال تاكد تمام ما فيني اجاوبها. يعني فيني اجاوب شغلات العاديه اليوميه، تشخر تشكر ساعات خوش، كلمات المفردات العاديه تبع المعيشه تحتاجها. بس في التدريس لو عندي خبره تدريس في جامعه كرديه، تعلمت سنه 2 3 سنين 4 سنين، ممكن نحكي الحلقه كلها باللغه الكرديه. هذا رايي. استاذ ابين. هلا اكيد بقدر وبحترم كثير حرص المشاهدين ومشاهدين بايف تي في، طبعا حرصهم ومحبتهم الشديده للغه الكرديه اللي هي لغتي ولغتك كمان، نحن بنحكي فيها بالبيت، اللغه اللي فتحنا عيوننا عليها. بقدر حرصهم ومحبتهم واحترامهم ويمكن هالوجع هذا استاذ سرور انه كون ما عندنا دوله الى اخره، الظروف اللي الشعب الكردي عايشه، بقدر هذا الشيء تماما. بس نحن عندنا ببايف تي في في كثير برامج، يعني يمكن في برنامجين بس باللغه العربيه، الباقي كلياته باللغه الكرديه. فهل هالتعصب هذا بحسه ما بمكانه احيانا؟ أضف أستاذ سرور إنه مثل ما قلت، أنا بحس إنه لغة الفن هي لغة عالمية، يعني سواء حكيت بالعربي بالفرنسي بشو ما حكيت، المضمون هو الأساس مو اللغة. يا سيد ما حكيتي انت هذا الموضوع. الحين الغايه من هون شو وضع؟ انا ما بعطي على دروس في اللغه الكرديه او اللغه العربيه. انا بدي اوصل معلومه ثقافيه بطريقه ما بلغتي بحكي عندي اكسبيرينس خبره فيها، هي اللغه العربيه. يعني اذا بتحكي هلا بالكردي حنحرج ما راح اجاوب كلمتين ثلاثه، حتى المستمع على المشاهد لي شو هالتافه يعني. اضف انه عندنا كثير من المشاهدين، عن كثير من المتابعين عنا ما بيعرفوا اللغه الكرديه، يعني ما بيفهموها، ما بيعرفوها. فاكيد نحن البرنامج اللي عم بنقدمه كمان استاذ سرور هو بما انه برنامج فني وبرنامج ادبي، فبنحب يوصل صوتنا، نحن صوتنا كشعب كأمة كل التفاصيل اللي مرينا فيها بنحب يوصل صوتنا. هلا نحكي بالكردي نحن بنفهم على بعض، طيب وين الاخر؟ وين الشعب الثاني؟ وين الناس الثانيين؟ كيف بدهم يفهموا علينا؟
كلامك عظيم جدا، هذا الموضوع كثير مهم. يا حبيت بس هيك توضيح صغير. لا دعمتيني في جوابي، دعمتيني فعلا. هو هيك يعني بدي احكي بلغه المجتمع اللي عايشين فيه. انا بدي احكي انا والله باللهجه مثلا اتحدث باللهجه السورانيه واقدم كل اخباري باللهجه السورانيه. 80% 70% من البهدانيين مثل بسمون او الغربيين او الشرقيين مثل سوريا ما يفهم عليك. فاللغه اللي بتوصل المعلومه للاخر. بعدين مع التعصب القومي العربي، تعصب الياباني، تعصب للغه، تعصب يا اخي تمتع فيها اوكي. يعني مثلا روايه مومو زين عندما تقال بالكرديه اجمل بكثير من ترجمات الترجمات صارت في الكتاب هذا باللغه العربيه. بتعرف انت دائما شيء اصلي بلغته. بس الفن مثل ما تفضلتي هي ليست الفن اللي بحكيه مو اختراع الاكراد ولا اختراع العرب. فهو اللغه اللي عندك اكسبيرينس تعبر عنها. فانا عندي اللغه فيني احكي بالانجليزي شوي، بس اللغه العربيه خبرتي، لانه انا خبرتي باللغه العربيه. يعني ما درست شغله 30 35 سنه في المفردات العربيه مستحيل تنجح. فحديثنا حيكون كلمتين ثلاثه وبس. يا بدك تغير موضوع الفن، نحكي ثاني، نحكي على الطرشقه نعم استاذ سرور، لو كان الفن رجلا ترى ماذا كان ليقول عما يحدث الآن في زمننا هذا؟ يمكن كان بكي. كان بكي؟ ليش كان بكي استاذ سرور؟ بكاء الرجل صعب كثير. نعم، ليش تتخيلوا كان ممكن يبكي؟ لانه الناس اول شيء لانه هو الفن عم يحاول يكون موجود بس ما حد شايفه. بمعنى مثل ما قلت لك الناس تحولت لمادي، سنس، احاسيس، فقدت مشاعر. لو هلا اثناء تعلم لغه اجنبيه بيروح سجل دوره لغويه، كل حديثهم قديش الشغله الفلانيه سعرها، قديش كذا الى اخره، شو سويت على الرياضه، سويت شغله، لا كلها امور حسيه لها علاقه بالجسد. ولا واحد حكى بشيء حكمه او شغله لها علاقه بسلوكيات حلوه روحانيه اللي موجوده بالدلاي لاما ولا عند الاديان الشرقيه ولا الى اخره. ما في شيء مثل هذا. فتحول الانسان لماده. علاقات الاجتماعيه، هلا ما بدي احكي انا عن جماعه معينه بطريقه سيئه، ولكن شوف علاقاتنا الاجتماعيه. مثلا باحد البلدان الاوروبيه بسويسرا بتشوفي شخصين، واحد كبير بالسن وواحد صغير، بيلتقوا سوا، كل واحد معه كلب، كل واحد يحكي مع كلب الثاني، بعدين باي باي، طلع مين؟ الاب وابنه. يعني عواطف فرغت. فموضوع الفن اذا كان الفن موجود كثير، لانه الفن هو الروح المجتمع، هو الوصل، هو بيسوي محبه. على فكره الاخ اللي سالني عن موضوع اللغه، هو المحبه بتجمعني مع الياباني وتخلي الياباني يوقف مع قضيتي اذا كنت ناجح. نعم. يعني في هون اشكاليه، احيانا بيقولوا فن كردي، فن كردي ما في شيء اسمه فن كردي ولا فن عربي. الاخوه عم يسمعوني طبعا، اذا في حدا بيجاوبني جاوبني. في فن انساني بالتالي، بس في فنان كردي وفنان ياباني. انا كمهمتي كمدرس تقنيات ومدرس ورك شوب، انا ممكن ادعم الفنان الكردي، اعلمه يكون ناجح فيه على مستوى الانسانيه، يكون هذا فنان كردي ممتاز، هذا فنان عربي ممتاز، هذا فنان تركي ممتاز الى اخره. ولكن ما في شيء اسمه كرد. يعني واحد بيصنع علم كردستان يعني انه صار فن كردي، واحد بيصنع علم اليابان صار فن ياباني. لا، حتى الخط العربي اللي بيستخدموه، يعني اللي بيستخدموه هلا بالخط العربي يسموه لوحه علاقه بالجرافيك العربي. لا، هي مو لوحه عربيه. جيب احرف الديه، عملت تشكيلات وصار بنسميه لوحه الديه. يعني مثلا المصور هيك بس يدخل الشكل الحرف يتغير من الاصول الاساسيه، النسب الذهبيه تبعيته، ما عاد في حرف عربي. يعني بيكتب على كيف يعمل تشكيلات منه، هذا نفسه بالسكريت يعمل تشكيلات بتاع هيك. فما في شيء اسمه فن انساني بالتالي. يعني الوعاء اللي بيستوعبه، الوعاء هذا شو هو الوعاء؟ اللغه المفردات الموجوده عندي، وبتصور عند معظم او النسبه الكبيره من عند الفنانين الاكراد ما في يحكوا. واذا بدي يحكي كمان حتكون كلماته كل مفردات عربيه. يعني بيحكي كلمتين كردي والثاني عربي، او بيتلبك بوقف قدامك ما عرف يحكي ولا كلمه. اذا سويت لقاء معي كردي حيخلص 5 دقائق. نعم. عم يسأل أستاذ أحمد، عم بيقول يا ترى الموهبة شرط الإبداع أم ممكن الدراسة الأكاديمية إنه توصل الإبداع، توصله للإبداع يعني؟ نعم. هلا ما في كذا حادثة صارت معي هذا الموضوع، بس الموهبة هو أساسيات. يعني الموهبة مثلا واحد، الممارسة والأكاديمية بتسعى. يعني الواحد لحاله ما بيسوي شيء، بس الممارسة تدعمه. يعني فمثلا الواحد بدون أساس، يعني بدون اصفار ما بيمشي حال. بيكون واحد موجود اساس الموهبه، بعدين بحطوا 0 0 0 بيزيد 10 100 1000 الى اخره. فهالممارسه الاكاديميه والشغل الاكاديمي، عم نحكي اذا اكاديمي اصول، يعني
بياخذ اصوله وبعدين بيستمر كممارسه بقى. هلا مره عم بحكي حادثه صارت معي، كان لقاء مع قناه اجنبيه، مره عم بحكي فالمذيعه عم تسالني، قناه اجنبيه، المذيعه عم تسالني انه شو الاشكالات تصير معك بالتدريس، كانت هذيك سنين درس شيء بالكليات، فكونك 20 سنه درست شو الصعوبات اللي عم تصير معك بحياتك؟ والله انا بعتمد على المبدا هذا، انه واحد موهبه والنقطه ممارسه، يعني بين الممارسه والموهبه نقطتين صاروا 100,000 يا اخي، بتضاعف الرقم عشرات المرات. فاحيانا في ناس ما عندهم واحد، فهذول بتلبك انا يعني فيه، هذول بيزعجوني. ونحن عم نحكي هيك ولا في مداخله من شخص فمين هذا من نسمعه صوته هيك كبير بالسن وكذا الى اخره، طلع هنريك شينسكي استاذنا البولوني اللي كان يدرسني في ايام الجامعه، اذا بده كان عايش هذيك الفتره. فلا سرور انت غلطان كثير تحدد الامر هذا. لا انا لازلت مصر في شيء اسمه موهبه، يعني الموهبه هي المعتمده من الشعور الداخلي، مثل الطفل الصغير اللي عنده موهبه انه شعوره مختلف عن شعور اخوه او ابن عمه الى اخره. بس بدها صقل، بدها ممارسه، بدها صقل، بدها ادوات، الموهبه. ايه فقال لي شو، قال لي كلام حلو كثير، كلامه طبعا هو ايدني بطريقه ما، بس قال لي انه انت حكيت انه ما في حد موهبه صح واحد والممارسه صفار، لكن ما في ناس ما عندهم موهبه، لا كل انسان عنده موهبه بنسبه معينه. قلت له كيف يعني؟ هو استاذي طبعا بامن بكلامه، كلامه مقدس بالنسبه لي. قال قد يكون الواحد هذا مايل منحني مصدي في اي انسان، فمهمتك كمدرس نظف هالواحد اللي عنده، تقومه صح، تشتغل فيه بطريقه معينه، يكون ياخذ شكل واحد، بعدين ضيف له صفار اللي بدك اياهم، بس كل انسان عنده شيء معين. بتفق يعني مع الاستاذ في عنده داخله شيء حلو يعني، فالمجرم بارتكاب جريمته بيكون لحظه امن فيه، يعني عرفت كيف؟ فالمهم مهمتنا انه خير او جانب ايجابي او شغله ثانيه هذا النميه. فالواحد هذا قد يكون مصدي، قد يكون مطعوج، قد يكون مكسور، مهمتنا نشتغل على الواحد هذا الموهبه، بس يصير على الخط الصح. مارس بقى، الممارسه هي بتدعمها. نعم. استاذ سرور، بدي اسالك كلمه وبدك تجاوب عليها بشيء بسيط جدا، شيء صغير يعني. سهله كثير سهله، ما بدها شيء كثير سهله. يا بدي اقول كلمه، وبالنسبه لك هالكلمه شو هيك بسطر صغير باربع خمس كلمات. اللون، اول كلمه هي اللون. الحياه، لانه تصوري مثلا الحياه بدون مثلا واحد في الصبح شوف الدنيا اسود وابيض مثلا. اوكي، الحياه سر حتى الان ما حد ادركه، الاديان كل واحد بتفسر على كيفه، بس ما حد ادرك سر الحياه شو اصلا. الفشل. الفشل. نعم. فشل يصنعه الشخص. الخوف. الخوف ضروره للدفاع عن النفس، ضروره جدا للدفاع عن النفس. الوقت. ما بخاف غبي. الوقت. نعم. موضوع كالسيفي ما بدي احكي هذا الوقت، لكن بس عم بذكر كلمه الوقت فورا بتذكر على بالي الواجبات اكثر من الاوقات. نعم. المرأة. ما في حتى بسطر واحد، بدك بدها حلقة ثانية هي. تماما. طيب. يعني المرأة هي المرأة حسب موقفي انا واغلبيه الفنانين بيعرفوه والمتابعين المشاهدين منهم، المرأة عندنا يعني كيف كلام كنت احكيه انا بالجامعه حتى احكي، في ناس تفهموني انه انا ضد الرجل، لا القصه مو ضد الرجل، مثل ما حكينا سابقا الرجوله غير الرجل والانوثه غير الانثى، يعني المعايير القيميه عندما تتحول لقيم ثمن هذيك بشعه كثير، الانثى قد يكون فيها ثمن بس الانوثه معيار قيمي يعني بيكبر كثير. بقول دائما الرجل اذا التقى بمشاعره صار حساس وشفاف وانساني وحباب وبيحب اولاده وبيحب جيرانه وبيحب كذا اخي بيعمل خير وبيطبخ بيتحول لانثى، يعني بيرتقي. نعم. الانثى هي الجمال بالتالي، طبعا الانوثه يعني مو الانثى كبدي المكتي هذا نعم. نقص يعني، بس الانوثه الرقه، الام، الاخت، البنت، الحبيبه، الصديقه، الزوجه، شو ما كان يعني التعابير الحلوه كثير بتعرف الانثى. فلما ذلك حتى الاديان تعرف موضوع دور المراه في الاديان السماويه شو كان دورها كثير حلو يعني. تفضل. نعم. هاي صارت لا
لا هون اختلفنا، هون صار شيء ثاني، بنحكي بموضوع المرأة مرة ثانية بشكل أوسع. نعم. أكيد هذا حلقات أكيد. أستاذ سرور، أنا بعتقد إنه داخل كل فنان رجل وامرأة، أنا هيك بحس. فكلامك بيدعم الشيء اللي أنا قلته، بمعنى إنه الرجل وقت يتحول لكائن رقيق أو كائن إنساني أكثر أو إلى آخره، يتهم بإنه مثل المرأة. فهذا دعما بس لكلام حضرتك، يعني تعقيبا عليه. كنت بدي أسألك عن الحرية أستاذ سرور. الحرية شو بتعني لك؟ شو يعني كلمة حرية بالنسبة لك؟ هلا انا مكتشفه جديد هاي الحريه، ما بعرفها سابقا. هلا عم بعيش لحالي، عم اتعرف عليها بصراحه. ما هي كيف؟ امل، طموح، هي مثل كيف واحد يحلم بالجنه. فالحريه بالنسبه لنا كيف نحلم بالجنه. كيف ما عشتها أستاذ سرور؟ تفضلي. كيف ما عشتها وليش ما عشتها؟ والله كان مجتمعيا ولا قوانين الدول ولا شغله فلانيه، واقعنا التعيس يعني العربي ما بتعرف شو معنى الحريه. الحريه شو هي الحريه؟ يعني خلينا كلمه غير، ما فينا نحكي عن كلمه ما بنعرفها. يعني نعم بنحس في شيء ما، يعني ننطلق نعمل شيء بكامل رغبتنا، اللي هي يمكن هاي اسمها حريه، بدون ما نضر الاخرين طبعا. يعني بالتالي حريه، حريتك عندما تدور حريه الاخرين. لكن بالنسبه لي انا ما عندي خبره بالحريه. دائما في شيء اسمه قمع، في شيء اسمه لازم تكون هيك، لازم تكون هيك. كان من سياسه الدول او من سياسه حتى بالمدرسه بتعرفي نحن نبرمج انه ما فيك تكون حر. ففي لهيك شيء انت كنت رافض دائما، لهيك معروف عنك استاذ سرور انه انت كنت حدا جدا رافض للواقع اللي عايش فيه، وجدا حدي ويعني وعنيد. كان عندك عند، لانه يمكن كان عندك ايمان قوي من لما، حتى لما كنت طفل كان عندك ايمان بالشيء اللي انت عم بتفكر فيه. يا نعم، هذا موجود، هذا هو. يعني في شيء، بس انا ما عندي حريه. يعني كيف؟ اذا ما عندي حريه بلتزم الصمت، بس لا يعني انه انا بتقبل قمع. نعم عرفت كيف؟ نعم بلتزم الصمت على قول بعض الناس انه ننحني للريح العاصفه ليمر للريح. نعم بسلام. بس من جوا لا، انا مو هيك. نعم بس نلاقي فرصه بعيشها. فلذلك انا نعم مصطلح حريه مصطلح جديد في حياتي بصراحه. مو حياتي، في حياه يمكن اي انسان بالبلاد العربيه. نعم. يعني ما استاذ نعرف نكتبها، بس ما بنعرف ما نعيشها. اعبر عن حالي. كان في الاسره ولا في المجتمع ولا على صعيد الدوله ولا على صعيد اسمه، ما في شيء انت مطلوب منك تعمل هيك وهيك. نعم هي مو هيك، هي مو مطلوب منك هيك لازم. نعم نعم. أستاذ سرور، هناك الكثير من المدارس الفنية طبعا التشكيلية، غني عن ما عم أقولها لك، عم أقولها للمشاهدين. منها الكلاسيكية، الواقعية، الرومانسية، الوحشية، التكعيبية، التجريدية، السريالية. يعني فيني هيك أقول لبكرة الصبح. ما بعرف إذا فيني سميها مدرسة ولا لا، بس ظهر بالآونة الأخيرة الفن المفاهيمي أو التصويري، اللي بتشترك فيه المفاهيم والأفكار كأدوات على الاهتمام المادي والجمالي التقليدي. شو رأيك نعم. بهالفن الجديد؟ طبعا حابة نوه، ما بعرف إذا بتتذكر قبل فترة طلعت لوحة لموزة ملصوقة بجدار، وقالوا عنها إنه هذا من ضمن الفن المفاهيمي. احكي لنا شوي عن هذا الفن وشو رأيك فيه؟ هلا بدي احكي عن رايي الشخصي بهذا الموضوع. موضوع الفهيمي او الانستليشن بسموه. هذا الفن اللي بيحوي اكثر من شيء، يعني اكثر من شيء. لوحه من منحوته من كذا الى اخره، بتواصل فنانين عبروا بطريقه ما انه هاي بتعبر اكثر، بتوصل اكثر من خلال اكثر من حس. يعني قد يحطوا حتى عطور، يحطوا تشكيل نحتي، بيخلوا مسافه، يعني ما امشي من كتله لكتله ضمن اللوحه. نعم لان اللوحه ما عاد صفت شيء معلق على الحيطان، لا، بتعيش ضمن اللوحه. فعما تفوت انت على شيء مفاهيمي، كتل موجوده وانت عم تفوت، انت ضمن اللوحه، فشعورك حتحس فيه اكثر بهذا الموضوع. طبعا نعم. هي طلعت كمان مدارس حديثه، ارت توداي او المودرن ارت او الفنون الحديثه كلها طلعت بشكل طبيعي مثل تطور اي شيء. يعني فهذا كمان نوع من التطور كان. ليش طلعت عفوا استاذ سرور، سؤال يعني هذا طبعا تعقيب على كلامك. هون بيخطر لك سؤال ثاني، انه ليش هالمدارس طلعت هالمدارس كلياتها ومدرسه على يعني مثل عمليه هدم وبناء؟ يا ترى شو السبب انه هالمدارس طلعت واختفت؟ يعني شو القصه هون؟
هذا من خيال ونسيج خيال بيفلسفوا بالفن على فكره. القصه مو هيك يعني، حتى مدارس مو هيك كانت القصه. فمثل ما قلت لك يعني في شيء بيشتغلوا بموضوع انه خيو بدنا نشتغل نقطه جنب نقطه، بحط لون الازرق جنب الاحمر بيعطينا بنفسجي، طش بيعطينا بنفسجي، يمزجوا مع بعضهم، في شيء فيزيائي يعني. فبيعتمدوا على التاتشات اللمسات، فسموه فن تقليدي. ما فيش اسمه تقليدي. التكعيبي بيكاسو عندما رسم الامراه بوجهها الجانبي مثلا بالطريقه هاي بحط عين برات الوجه، فهذا بيعطيكي احساس كانك عم تشوفي الوجه 3 دايمنشن، مثل مكعب يعني حجمي عم تشوفيه. 3 دايمنشن. بيكاسو انا بتصور اخذ بيكاسو هذا الشغل من رسوم الاطفال. الطفل عندما يرسم جايبين براد جديده على البيت، بيرسم بيته، فبيرسم البيت الواجهه يعني شباب هوني، بيقوم بيلزق الشبابيك مثل دانات، مثل ادانين للبيت تبعه مشان يبين الشبابيك تبعه، بيهمه هذا الموضوع. فهذا يصير التكعيب او التحجيم او 3 دايمنشن يعني. المدارس الثانيه تعبيريه مثلا، نحن النقاد سموه تعبيريه. شو تعبيريه؟ ما في مدرسه مفصله عن المدرسه الثانيه، ما في يقول تعبيري ولا مو رسام واقعي، ولا واقعي ما بيكون طباعي، لا كلهم مع بعضهم، بس في طابع عفوا استاذ سرور، فمعناتها هالاسامي وهل التداول لاسماء المدارس الفنيه، فمعناتها هذا من صنع النقاد ما من صنع يعني الفنانين، صح؟ لا ما له علاقه الفنان ولا فنان. انا برسم مدرسي ولا شيء يعني، هذا حكي ما. طيب وشو بشان الفن المفاهيمي استاذ سرور؟ برجع بحكي مفاهيمي او الانستليشن او الشيء هذا هو انا بحبه صراحه هلا، بس ما بحبه بطريقه عم تطرح. هلا كل واحد صداله بيعبر عنه مثل ما بتعرفي. هلا كل واحد كتب كلمتين صار شاعر يعني، بيحكي لك بالتقى وبالدين، حافظ لي حديثين غلط والقران ايه قرانيه خطا. فهاي الادعاء اللي عم يصير. فالفن المفاهيمي اللي طلع هو بشكل نتيجه طبيعيه للتطوير بيصير. فالفن على مودرن ارت دخل شيء اسمه تشكيلات مختلفه، تلخيص بعد تجريد يعني، تلخيص بايصال معين. مثلا انه في معارض كامله بباريس بتصير لبس تصميم الفيزيت كارد، يعني معرض كامل بصير فيزيت كارد. هذا كمان مفهوم فن لحاله قائم بذاته. اللوجو فن قائم بذاته يعني. الفوتوغرافي فنون الفوتوغراف كثير تخصصيه. مفاهيمي فن اشمل يعني، كيف العماره تجمع النحت بيجمع كل الاشياء، ما بيجمع اكثر من شغله مع بعض. عماره فراغ والكتله وكذا الى اخره، فيها شيء من مفهوم النحت يعني، وفيها شيء حس تصويري كمان، الواجهات المقاطع فيها ما بتحس استاذ سرور انه هذا ممكن بيوم من الايام ياخذ او يجر الفن للهاويه؟ بمعنى انه تصير يعني هلا كثير، حتى يمكن هلا عم بشوف مثل ما قلت لك مثلا الموزه واللاصق والكذا، فانه شو هذا فن يعني؟ انه ما بتحس انه هذا الشيء ممكن ياخذ الفن يجره يعني للهاويه مثلا؟ هلا في هدول كيف انت بتشوفي؟ انت شايفه عرض ازياء مثلا شرطات عرض ازياء بيعملوا عرض ازياء، بيلبسون ثياب هيك، مصممين ممتازين ورائعين وجميل جدا، بيطلعوا لك بعدين نماذج بتضحك يعني. كيف هذول مشان بس هيك فانتازيا يعني، نعمل فانتازيا من تغيير شيء مع مختلف كذا قليل. فاللي عم تفضلي فيه هدول الاعمال بتصير تسقط بعد فتره. بتعرفي الكلام بتعرفي. هلا في شيء اسمه طلع اسمه جينز، في شيء اسمه الصح، في شيء اسمه حلو. الصح والحلو بيتقاطعوا احيانا، بيكونوا متضادين كمان مع بعضهم. بمعنى انا بتذكر طالب من شيء 20 25 سنه عم تسالني انه شغلي حلو، قلت له اشتغلي الصح بيطلع حلو. دائما الحقيقه حلوه يعني، طريقه ما حلوه. فمثلا ماده فيروز صح، فاكيد صوتها حلو. في ناس حلوين حديث صوته حلو بس مو صح، ما استمروا. شوفي مثلا على الثياب، الجينز صح، بس مثلا الاقمشه الثانيه طلعت بالازياء هاي حلوه بس مو صح، لانه ما استمرت. اللي بيستمر هو الصح. نعم. فموضوع المدارس هاي والنهفات اللي عم تصير، البروباغندا عم تصير، فانتازيا عم تصير، هي طروحات حقهم طبيعي، وفي شيء بيخدم. بمعنى انه التجريد بسموه طبعا للاسف معظم حتى اللي بيشتغلوا بفن تشكيلي مو فاهمين قصه التجريد. التجريد هي ارقى انواع المدارس الفن، ويتلخص كثير بلا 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 حديث التأتأة والتكرار. التجريد هو بيعطيك روح الهدف من اللوحه الفنيه.
طبعا هو مو مجال شرح مدرسه تجريديه، لكن كل واحد عم يقراها بطريقته، بس التجريد هي مو هيك يعني. التجريد هي زبده الموضوع، مثل كيف واحد انا بدي احكي كتاب كامل ببيت واحد شعر، هذا هو التجريد. تفضل. نعم. أستاذ سرور، طبعا الوقت عم بيداهمنا والحديث معك طويل وجميل وشيق، وكم كبير من المعلومات، كم كبير من الابواب اللي هيك بتنفتح. انا شخصيا فتحت قدامي هلا وانا عم بحكي معك. ظهر او بالاونه الاخيره حتى ظهر انه هي قصه انه بيحطوا الوان فوق بعض، بيسشوروها، بينفخوا عليها، مدري بينشفوها، بيقلبوها، وصارت لوحه. شو هذا فن استاذ سرور؟ هذا فن؟ هذا فن اذا اشتغل فيها فنان، ولكن بس فانتازيا وعلاج بصدي مثل ما بيقولوا التعبير الشعبي عذرا يعني. هذا عندما يكون في هيك يعني مسخره يعني بتصير. لا هو طبعا فن تقنيه. كيف تكتشف التقنيات؟ بالطريقه هاي. انا ممكن احط سطل دهان او بيعطيني حركه جيبيه معينه على اللوحه بخيط. هاي اصلا تشوف بيوتيوب مثلا بيعمل تشكيلات معينه على لوحه معينه. فهون العمل بيعتمد على قدره الفنان وتوظيف الاداه. يعني هلا القلم حاطين قلم والوان 20 سنه لحالهم هيك ما بيرسموا لوحه. اذا ما جاء فنان ترجمه يعني، عرفت كيف؟ فالعمل انتاج العمل هو بيعبر. يعني صراعات البروباغندا ما شو بدي احكي لكل الناس الشارين بيعرفوا القصه. صفحات يوتيوب المسخره اللي عم تنتشر في العالم كثير موجوده. لا هي نعمل فن. الموضوع اللي تفضلتي فيه انه يحطوا الوان ويحركوا الدائره ويعملوا شغله ثانيه، بس بالتالي لا. في واحد اسمه ميكل انجلو بيعرفوه الاخوه الفنانين. هو ما رسم لوحاته، مو رسم لوحاته على فكره. شو عمل؟ كل اللوحات اللي نعرفها الاعمال الكبيره مو شغل فنان واحد، يعني جروب عم يشتغلوا. يعني مثلا انا كنت ساعد كثير اساتذتي. انا من الناس كنت فريق العمل مع اساتذه معينين عنده لوحه كبيره ما في يرسمها لحاله، فكنا نرسم. فهو اذا عجبته وجهنا طبعا اعمل هيك اعمل هيك اعمل هيك، مثل ميكل انجلو والسيستيني والكذا. انا في ناس بيقولوا يشتغلوا 4 سنوات و8 سنوات 10. لا القصه مو هيك. مستحيل يكون هذا الموضوع واحد، لانه الاساليب احيانا بتتغير. بتعرف الخط هذا غير هذا غير هذا غير هذا. فاني مجموعه تلاميذ اللي بيشتغلوا معه، هو بيشتغل وبيشرف عليهم وبيشتغل اكبر حجم ممكن، لكن عندما يوافق العمل بيوقع انه هذا عمل يعني تبناه. هي شهاده للتلاميذ. يعني مثلا العمل انا ساعدته مع استاذي الفلاني بالجامعه، عمل هو له هو مو لي، بس عمل مستلمه بطريقه ما. فانه تعال يا سرور، تعال يا فلاني، احمد، يا محمد، يا كذا، اخي مجموعه اشتغلوا معي. هذا فخر لنا انه والله اعتمد علينا. الحين نرسم معه، لا عدل هاي، اعمل هاي، اعمل هاي، اعمل تكوين، اعمل حرب. هو الشيء الاساسي، او يحط يعني لمسات اخيره. يوقع هو لما وقع هو دليل انه كانه رضي عني، انا صرت مستواه بطريقه ما، او كنت قريب منه. هاي الصناعه. استاذ سرور، رح ناخذ فاصل صغير لانه مثل ما قلت الحديث كثير طويل، ما رح نتاخر على المشاهدين اكيد. رح ناخذ فاصل صغير وبعدين بنرجع بنسال كم سؤال وبننهي حلقتنا.
يسعد مساكم مرة ثانية. طبعا عفوا، ما أتوقع من الدخان أستاذ سرور أنا وأنت. بدي يسعد مساكم كمان مرة ثانية، سعيدة بوجودكم معنا. طبعا هالكم الهائل من الألوان، هل يعني طبعا عرضنا أستاذ سرور، وأنا عم بتطلع عليهم بتحس هيك يعني ما بعرف، كل لوحة بتاخدك لمكان، كل لوحة بتاخدك لمكان مثلك أنت كمان. تنقلك الدائم يا ترى أستاذ سرور، تنقلك الدائم على مدى يعني حياتك وظروفك والتدريس والى اخره، يا ترى اثر على هويتك الفنيه؟ هلا الموضوع هذا واسع، بس انا انت النقطه الاولى حكيتي فيها موضوع الالوان، موضوع كذا. اللوحه يعني ضمن اللوحه نفسها كل تاتش، كل لمسه يعني ما اشوفها ما بتحضر عندي الذكرى فقط انه كيف اشتغلتها، بتذكر حتى المشاعر اللي كانت مرافقه معي اثناء التاتش هذا اللمسه هاي. فكل نعم لوحه عندما اتفرج عليها بتغير مود تبعي او المزاج تبعي بيتغير، بفوت بالحاله تبع اللوحه اللي رسمت بفتره معينه. فبرسم انا احيانا بكون عم بحث علمي، كبحث علمي في درجات الازرق، درجات الرمادي، حتى الابيض له درجات والاسود له درجاته. فالبحث فيه هذا بحث علمي اكاديمي يعني، فبشتغل عليه احيانا بعض الاعمال. بعض الاعمال العلاقه بنفسيتي بتلك اللحظه، فممكن اعبر عنها بالوان كثيره بصخب، بس لا يعني انه اشتغلت الوان مفرحه بالضروره تكون العمل انه كنت مبسوط من جوا كثير، لكن قد يكون احيانا الحرمان بيخليني اشتغل النقيض. عرفت كيف؟ فهاي نعم كان الشيء نعم. الثاني من السؤال شو كان؟ هويتك بالنسبة للترحال اللي كتير، الترحال اللي يعني ايه من مدينة لدولة لمكان لمكان، شو كان تأثيره هذا على هويتك الفنية أو يعني يا انا شويه من معروف عني انا شويه علمي يعني، كمان صحيح بشتغل بالفن بس علمي يعني، معنى كيف كل منطقه جغرافيه بتفرض علي بعض الخطوط العامه يعني. فطريقه تفكيري في المانيا مختلفه كليا عن طريقه تفكيري في البلاد العربيه تنقلت فيهم او حتى في بلدي يعني. فطريقه نعم التفكير بتختلف، طريقه تعبيرك بيختلف، منهجيتك بالشغل بتختلف، ثقافتك بتتغير طبعا. كل يوم في شيء ابديت جديد يعني، بالفنون التشكيليه، باللون، بالتكوين، بالتوازن. مثلا فترات معينه نرسم ضمن الكواترات، المربع، العمل المربع. احيانا بنشتغل مستطيل ديكوراتيف تزييني يعني، العرض غير الطول. احيانا بشتغل على المكعبات، اذا بتلاحظي بعض الاعمال بشتغل على المكعبات. طبعا هي مو مكتشفه انا يعني، مو عمل انجازي. انا شايف اعمال المكعبات لفنانين كثير بيشتغلوا بشغلات، فانا بعبر عنها بطريقه معينه كمان. فتنتقل نعم اكيد الزمن اللي بياثر. فانا كثير ابن بيئه اللي بعيش فيها واللحظه اللي بعيش فيها، ومن عاشر قوما الى اخره. نعم. ورد سؤال من أستاذ محسن عم بيقول: أستاذ سرور، هل يمكن أن تعطيني رأيك بفن، ما بدي أحط النظارات بس لازم أحطهم، بفن الصدفة، أقصد الرسم العشوائي الخالي من الدلالة؟ هل توجد معايير للفن التشكيلي لفرز الفن عن غيره كما في كرة القدم مثلا؟ يا ستي اول شيء السائل هذا ما نهين يعني، سؤال كثير حساس وفهمان القصه. نعم. أستاذ محسن من أصدقائي على الفيسبوك والمتابعين، مثلا روائي عراقي. نعم تفضل، تحياتي له. بس سؤال ذكي جدا، سؤال ذكي جدا، وسؤال طبعا بيفتح لها افاق كثيره يعني. بس واحده نعم منهم راح افيد لك شغله يعني. الصدفه كيف بتصير صدفه؟ صدفه الشغله مو مقصوده، وهي احيانا انا كيف بحكي مع اللوحه واللوحه بتحكي معي والالوان بيحكوا معي مثل مجانين يعني. بحكي مع اللوحه واللوحه بتحكي معي، هي بتقول لي حط لون فلان، لا جيب لي لهون، نقلني من هون، احذفني، اعمل لي شغله فلانيه. حوار ديالوج بيصير بيني بين اللوحه. فالصدفه نعم كيف بتصير؟ يعني اطرش مجموعه اللوحات بقى، هي بتخبرني، احذفني، اعمل لي كذا الى اخره، ببلورها باسلوبي الخاص فيني بقى بطريقتي. اما موضوع المصادفه اللي بتصير، فاحيانا بحس حتى الصدف لها علاقه بالصدفه نفسها. بتفكر يعني، كيف بتفكر؟ لي صديق مره في لقاء معه، انا حاضر اللقاء، فعم يحكي بتشكيل، عم يسالوه عن تشكيل لوحه على الارض بالرمال، كيف تشتغل بالرمل، هو بيشتغل بالرمل. نعم فهو عم يشتغل بالرمل وكذا والى اخره. طلع عمل اكاديمي مثل ما بيقولوا، اصول صحيحه وكذا اخره، بس ما فيها النهفه الحلوه يعني، كثير نعم اللي فيها شيء كثير مميز يعني، عمل حلو. فهو عم يميل هيك الداحه بجيبته نزلت وين؟ على الرمل، فططش الرمل. واو. طلعت لوحه بتجنن.
عرفت كيف؟ هاي صدفه، بس مو الصدفه العشوائيه المسخره اللي عم تصير عم نشوفها على الصفحات هاي. بعدين اذا بدي احكي هون اضطر بحكي بموضوع انه الفن المنتشر بوسائل التواصل الاجتماعي يعني ما في فن، يعني التواصل الاجتماعي اساس للفن كثير، فضحت الناس يمكن كمان، يعني فضحت الناس، فضحت ثقافات، فضحت كثير امور. الصدفه بتساعد الانسان، بس كان هو بيعرف شو معنى الصدفه بيحاول الصدفه كمان او المصادفه. ما في شيء اسمه بالعربي صدفه، في مصادفه. استاذ سرور، شو قصه اللوحات اللي تباع باسعار خياليه؟ شو قصتها هي؟ طيب هي قصة بتصور انا وجهة نظري بهذا الموضوع هي بروباغندا وكذا. انا التقيت مرة بفنان روسي، مدرسة روسية معروفة طبعا، المدارس اللي بيشتغلوا الاسلوب الروسي الاساسي، ستايله الخاص غير الامريكي غير الفرنسي غير الطليان والهولنديين. فسالته قلت له هل المعيار تبع القيم اللوحات شو وضعه؟ قال لي في شيء ما عم بفهمه. صار فنان روسي يعني ممكن تقني عمله ب $5000 $10,000 ماكسيموم، يعني هي عمل منطقي. بس الثاني هو تسويق كيف تجاره اللوحات، غسيل اموال انا بعتبرها. ويعني في كثير حوادث انا ما فيني اذكرهم لانه ما مش مثل توثيق عليها، وقد ادعى للتحقيق محاكمه بطريقه ما. ولكن بدي اقول شغله معينه، مثلا في واحد كان بجمع طوابع، ففي طابع عنده طابع موجود بهاوي طوابع، وطابع موجود عند شخص اخر، راح اشتراه بمبلغ خيالي الطابع الثاني وحرقه، شقه حرقه. ليش؟ لانه صار طابعه بقى هو الوحيد في العالم صار حقه مليارات. ففي بروباغندا وكذب كثير في هذا الموضوع، موضوع الكذا والصارات عم بتشوفوا المسخره اللي عم تصير على صفحات التواصل الاجتماعي. طبعا مو كلها صحيحه، بس قسم منهم واحد عامل تشكيل معين وبقول لك انا واثق من كلامي وانا بكل ثقه ما في اي معيار فني، ولكن بيعتبره انه عمل عظيم وباع بملايين بمزادات الفنيه. ففي كذب وفي ادعاء وفي حتى لاستسخاف ذوق الناس، يعني استسخفوا ذوق الناس او مشان يسوي اشكاليه معينه تحت موضوع الميديا والاعلام وكذا. بس هذا السؤال طبعا كان جاي من الاستاذ، عفوا استاذ سرور، هذا السؤال كان من الاستاذ عبد الباقي حسيني، هو اللي سأل هذا السؤال، نسيت انه اقول اسمه بدايه السؤال. عم يسألك سؤال ثاني استاذ حسيني، عم بيقول هل يختار الفنان اسم اللوحه ام ان اللوحه تختار اسمها؟ لا والله المتلقي هو بيختار اسمه. نختار متلقي، ما هيك المتلقي هو اللي بيختار اسم. استاذ سرور، بدي اسالك عن الكتب. انت طبعا هذا مجال ثاني وهذا يمكن بده حلقه ثانيه، انت كل اختصاص من اختصاصاتك عن جد بيحتاج حلقه خاصه، بس بشكل سريع هيك بدي اسالك، صممت المئات من الكتب، ما هي فلسفتك في التصميم؟ شو فلسفتك؟ كيف بتصمم؟ على شو بتعتمد؟ كيف بيصير هالقصه؟ كيف عندك يعني بتقرا المضمون، ما بتقرا بتعتمد على شو؟ خبرنا. قديش عندي وقت اجاوبك على السؤال هذا؟ تعطيني وقت دقيقه دقيقتين في الدقائق مش عارف عندك خذ راحتك عندك، لانه هذا هو سؤالنا الاخير بعدين راح نسلم طيب هلا موضوع غلاف الكتاب ومضمون الداخل. اول شيء كتاب، في انواع كتب عندنا، في كتب انسيكلوبيديا مراجع توثيقيه والى اخره ومصطلحات كذا اخره، في كتب روايه، في كتاب قصص. كتاب القصه تصميمه غير كتاب غلاف الروايه، تاكد تماما، غير كتاب التسلية، غير كتاب المراجع، لأنه نختار نوع الورق، فونت الحرف. هذا عن دراسة، عن دراسة أكاديمية عندي يعني. درست المادة هاي حوالي 25 سنة في الكتاب، 25 سنة درست. فمثلا إنه أنا كتاب الرواية له قصة، كتاب القصص الصغيرة يعني هذا الشخص بياخذ كتاب يحطه بجيبته وبيروح بالقطار بيعمل شيء فلاني مشواره بالطريق بيقرا مثلا. هذا لازم يكون نوع الورق نوع الهش الخفيف الوزن. ليش؟ لأنه مشان يكون حمله خفيف يعني، عرفت كيف؟ الامر الاخر الورق بنختاره ما يكون في عاكس ضوء عليه، لانه الروايه خاصه كان روايه رومانسيه او تاريخيه، فانا عم بقرا اذا كان ورق ثقيل بسموه كلاسيك، اذا كان ثقيل بيجي الضوء عليه فبيعكس على العين، بيعطينا شويه تعامل قاسي مع الحدث. تفاصيل كثيره. نعم. فمثلا قصيده شعر اول شيء ما بحطه الا حتى ما بحطه بالاسود على ارضيه بيضاء، لا هذا كثير بشيء، هذا رياضيات،
لما اكتب اي حرف كان على ارضيه بيضاء هذا الرياضيات، لما اكتب شعر لا بختار لون حنون، كان لون بني، لون اورانج، لون اخضر، على ارضيه لون كريم يعني اسمر كموني. هذا بيعطيني خيال اكثر، لانه توظيف الفونت شكل الفونت كمان له تاثير. يعني لما اكتب بخط معين فونت بيعطيني احساس البروده، الحراره، الجديه، المزح وكذا، كثير تاثيرات نفسيه. جينا على موضوع الغلاف. الغلاف بينشال على مسافه 3 متر، فاول شيء انا لما اصمم غلاف بدي افكر انه المسافه بيني وبين الغلاف 3 متر. عندما اخذ الغلاف خلف الغلاف صار قصه ثانيه، عم بشوفه على بعد 30 سم. ففي معايير تصميم عندما اصمم شغله موظفه ل 30 سم يعني خلف الكتاب، غير معايير اشتغل لوجه الغلاف، غير ما اعمل لوحات طرقيه. فكل واحد معلومه العمل الفني، كان غلاف كتاب ولا لوحه طرقيه ولا لوحه تشكيليه، لازم انا يكون له وظيفه معينه، طريقه المسافه وقراءتها، تصميمها الخاص. فبنرجع على موضوع الغلاف. الغلاف بيحمل شغلتين، في عنوان الغلاف، في عندي خلفيه الغلاف اللي هي تشكيل. فاذا كان الخلفيه ستاتيك يعني ثابته موازيه خطوط الشاقوليه والافقيه، بالضروره حط خط حركي ديناميك مشان يصير توازن بين الثبات والحركه، والعكس كمان صحيح. اذا كانت الخلفيه ديناميكيه فلازم اضبط الشكل بخلال خطوط يعني مستقيمه شاقوليه افقيه. في موضوع الكعب الكتاب، سماكه الكتاب له طريقه كمان فلسفه معينه. فانا اول شيء الغلاف هو شو بيسوي؟ الغلاف هو بيصطاد المشتري، يعني كيف انا بصطاد المشتري. فاذا كان اسم الغلاف الكاتب عفوا او الشاعر او الاديب اسمه مشهور كثير، انا بيهمني اركز على اسمه، فبهمل عنوان الكتاب، بيكفي انه احط اسمه. هذا الجاذب الاول اخذته، يعني انا اصطدت الشاري. بعدين اذا كان الموضوع الغلاف الاديب او الشاعر او القاص او كذا ما له كثير مشهور، فبشتغل على العنوان واجذبه. انا بتذكر حادثه صارت معي، حكيتها من لقاءين الاخيرين يمكن. هاي قصه صارت معي في احدى دور النشر، كنت اشتغل فيها مدير فني يعني المساء. ففي مجموعه كتب، الاف الكتب لمفكر مشهور كثير اسمه مالك بن نبي، معروف مالك بن نبي فيلسوف مشهور. فكتبه مجمده بالمستودعات، فما كانت تسوق. فكيف بدنا نسوي فيهم؟ يا تتلف، لانه المؤلف هو من 40 50 سنه متوفي، بس كتابه فكره حديث، فكره معاصر، يعني بينقرا في كتب تاعت المفكرين بينقروا طول التاريخ، لا مثل ارسطو وسقراط والى اخره. فهذا الشخص بدنا نعيد احيائه. فقلت احسن شيء بسوي غلاف، اطالع كتابه الموجود بيبيعونه على الاراضي على الشوارع والارصفه، لا بدنا نرفعه شوي، نحط مكتبه فخمه لمكتبه الفندق الفلاني والشغله الفلانيه واحترام، وحط له صندوق وشغله فلان. فانت غيرته، صممته باسس حديثه معاصره بدون ما اسيء للفكر الموجود ضمن الكتاب. تبين لي انه خلال 6 اشهر كان في شيء 20 عنوان يمكن، خلال 6 اشهر انباعت كل الكتب. فالناس فاكرينه حتى الكاتب عايش هلا حاليا، حياه الكاتب خلال وصلت. فالغلاف هي لوحه وفيها كثير قصص ثانيه، يعني المجال ما يسمح لنا نحكي في كثير تفاصيل بتصميم الغلاف. في النوع الفوت بعد تفضلت يعني كتب المراجع مثلا بيعملوا نوع ورق كلاسيه ثقيل، جراماجو، سماكه جراماج يعني وزن الورق يعني مثل مربع كم جرام. فهذا بنعمله ليش مرجعي، هذا بنحط بمكتبي بيشوفه دائما، استخدمه كذا والى اخره، احتك فيه اصبعتي وتوسخ ولا ما توسخ، في طريقه الورق الداخلي. الى جانب الغلاف كرتوناج ولا غلاف عادي ولا شكل حصان بسموه القرز العادي كتيب الصغير، فإلى فلسفه خاصه ولا تدريس. هذه بيدرسوها 4 5 سنين على فكره، درست الماده يعني. نعم، شكرا كثير لك. طبعا موجود عندي لسه كم سؤال تانيين، بس للأسف الوقت داهمنا. الحديث معك ممتع، الحديث معك شيق، الحديث معك جميل، الحديث معك أستاذ سرور يعني سلس، وعلى قد يعني رغم خبرتك ورغم معلوماتك ورغم كل هذا الشيء بتحس انه في يعني في مجال للحوار وفي مجال للاخذ والعطاء، وبتشرح الاشياء بشكل بسيط بحيث انه تصل لكل حدا. طبعا شكر كثير كبير لك وعميق، واعتزازي انا كشخص وبيف تي في بكل كوادرها والقائمين عليها والاتحاد العام للكتاب والصحفيين الكرد بسوريا، بنشكرك كثير
وبنتمنى لك ليلة سعيدة، وإذا حابب تسلم على المشاهدين أو تحكي شيء تاني تفضل، وفينك كمان توصل رسالة إذا حابب تسلم على حدا أو تحكي شيء معين كمان تفضل. طبعا مثل ما قلت لك انا بشكر القناه لانه اوجدت محاور او محاوره بيعتز فيها، لانه كثير مهم انه يكون في تواصل بين المحاور واللي عم يسوي الحوار معه، يكون في طريقه ما، في لغه صحيحه. يعني كثير ما بصير معنا انه لا، انا كثير بلقاءاتي على فكره يجيني السؤال بطلع خارج السؤال، انا بدي اوصل شيء للمشاهد، بيهمني المشاهد يعني، فالسؤال بسأل اروح اجاوب جواب ثاني. بس انا يمكن هذا اول لقاء ومن اللقاءات النادره اللي تسالني المحاوره مثلا سؤال معين بجاوبها. ليش؟ لانه بحترم طريقه السؤال، خاصه اديبه وشاعره واسم محتوى. واشكر فريق العمل كثير طبعا والقناه، وشكر كبير للمشاهدين طبعا قبل الكل، المشاهدين اللي بيهمهم هذا الموضوع. طبعا الزمن دائما باللقاءات بيعرفوا انه مو كافي لحتى واحد يدلي بكل شيء الاجوبه عن السؤال، فالاسئله كثيره والاجوبه مثل ما حكينا الواجبات اكثر من الاوقات، فنحن عم نشتغل قدر جهدنا، ومتمنى شويه هيك ترجع الحاله الروحانيه للبشر، الحاله الجسديه والله شبعنا اكل ومعده وجنس والى اخره، كلها هاي متوفره كثير ورخيصه جدا صارت، يعني اي واحد بيوجدها، بس في الامور الشعوريه هاي اللي فقدناها. فبتمنى ان لكل مشاهد واصحابهم واهله يتمتعوا بالشيء اللي ما بيعرفوه الاخرين، اللي بيحسوا الحاله الحسيه ليس الشعوريه. نعم طبعا بوجود الفنانين اللي مثل حضرتك استاذ سرور بيناتنا اكيد يمكن تكون صعب، يمكن على مدى المراحل اللي عم نمر فيها والمنظومات والى اخره، بس اكيد في دائما امل، واكيد بوجود الفنانين الرائعين الجميلين مثلك اكيد هذا الشيء مو مستحيل. مشاهدي بيف تي في، شكرا كثير لكم كلياتكم، لمشاهدتكم، متابعتكم، قلوبكم، محبتكم، ونلتقي فيكم بحلقه ثانيه ومن ايقاعات داخل خارج النص، وليله سعيده بتمناها للجميع. تصبحوا على خير. زوجتي كان بمثابة ثورة خاصة بمجتمعنا الكوباني. طبعا الآن صار شيء طبيعي، أنا عم بحكي عن وقتها سنة 94 تقريبا هذا الحكي، أو 93 94. سنة زمن صالكة.